تويوتا قاعدة تبيع بخسارة. إذا قاعدة تبيع تخسر أظني 250-300 ألف دولار على كل سيارة تبيعها بقيمة 100 ألف دولار ولا شيء. هي مبلغ ضخم، قاعد تخسر مبالغ ضخمة. الحين مشكلة ما نعرف الحين في السعودية بتقدر تربح ولا لا. أهلا، هذا فنجان من 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. دول الخليج العربية، دول الخليج بينها تجارة بينية تصل إلى 12%، وبينها تقارب شديد في شكل الاقتصاد وماهية الإصلاحات وحتى شكل المستقبل لدولنا. اليوم التجارة البينية أسهل، العمل لمواطني دول الخليج يعاملون معاملة المواطن إلى حد كبير، التنقل بالهوية الوطنية والتعرفة الجمركية وغيرها من الاتفاقيات بين الدول هذه. السؤال: هل ممكن تزداد هذه التنسيقات والاتفاقيات لتصل إلى اتحاد اقتصادي أو اتحاد يشبه الاتحاد الأوروبي؟ هل فكرة العملة الموحدة فكرة منطقية أو فكرة ممكنة؟ اليوم نعيش تحولات تأخذ دول الخليج العربية إلى مرحلة عالم ما بعد النفط، إلا أن التباين بين كم وشكل الإصلاحات واضح. السعودية مثلا ضريبة القيمة المضافة فيها 15%، الكويت 0%. دول الخليج لا تنوي فرض ضريبة الدخل، بينما عمان تنوي تطبيقها العام المقبل. السعودية والإمارات وقطر تستثمر في الأندية الرياضية، أسواق الطيران لتسيطر على السوق العالمي. والسعودية والإمارات تستثمر في صناعة السيارات، فأنشأت السعودية شركة سير واستثمرت كذلك في شركة لوسيد. السياحة تشكل جزءاً ضخماً من اقتصاد مدينة دبي، وهي كذلك مستهدف واضح وقوي لدى السعودية لتصبح السياحة عموداً من أعمدة التحول الاقتصادي. ما بين التشابه في بداية كلامي وما بين الاختلاف في الجزء الثاني حديث ونقاش ممتع ومثري مع ضيفي حمد المجدي. قبل أن نبدأ، إذا كنت مهتم بمواضيع ريادة الأعمال وخفايا عالم الاستثمار، فودي أنصحك ببودكاست دسم في هذا المجال، بودكاست السوق. كل يوم اثنين يجتمع معاذ خليفاوي وعبد الله سعيدان وبصفتهم خبراء ومستثمرين يحللون لك تحركات الشركات ويناقشون مستجدات الأسواق العالمية. اشترك من الرابط الموجود في الوصف عشان يوصلك جديد الحلقات، وبإمكانك برضو مشاهدة النسخة المرئية منها على يوتيوب على قناة إذاعة 8 في نفس الموعد. شكرا لراعي الحلقة شركة صفا ومنصة سلة. أما الآن لنبدأ. شو الأخبار؟ تمام والله. شو العدوم؟ تمام والله. يا أخي جوكم شيء خطير والله. أنا جاي مو بجاهز. شوف كل كنادير جاي كنادير خفيف أساس جو الإمارات. نحن ترى الشتاء ما يانا للحين، بعدنا عايشين في حر، نمشي نتمشى في الليل وهذا نعرق، ما في فايدة، ننتظر الشتاء يدخل علينا. حتى الشتاء هنا ولا تأخر يعني مو عندكم أنتوا؟ حلقة في الليل برد. أمس رحنا شو اسمها وينتر جاردن. يا أخي الجو برد حلو البرد جدا. وشو أنت ما شاء الله بعد مشتي خلاص دخلت. أظن هو تطلع جيمتهم يمكن أكثر من أن تتدفى فيهم. صحيح. أوريك مفاجأة. بس لحظة، جابوه هني ولا أنت بتاخذ من الإمارات بتجيبها؟ أيوة. شو اللي خلاك كيف غيرت رأيك؟ إيش كنت أقول لك يوم التقينا؟ إنها كوريلا. إيه كوريلا ومستحيل ولا تكلمني، واللي ياخذها ما يفهم. ساعد الواحد يغير رأيه. بس شو اللي خلاك تغير رأيك وأنت سايقنها؟ أنا جربت الأربع أنواع كلها. أوكي. جربت 3 واي وإكس. أوكي. وإس. بس جربتهم قديم يعني، خصوصا إس جربتها زمان 2017 وما عجبتني أبدا يعني. عشان كذا كنت زعلان لما أقول لك كوريلا كانت فعلا زين. لا يعني ما له علاقة بالفخامة ولا له علاقة بالصناعة ولا له علاقة بأي شيء. يعني تلقى عادي إنه في أشياء مهي مركبة تحس إنها تركيب تضغط عليها تسمع شيء صوت خشب يتحرك بمكانه. طيب إيه مرة مزعج يعني. ما تسويها تويوتا وهي تويوتا.
ما أنت مفترض. بس جربت البلاد؟ طلبت البلاد ولا فأنا جربت البلاد. اوكي. لا عجبتني عالم طلبت ثاني. البلاد. بس شو بتسوي يا اخي؟ الموضوع مزعج انك تجيبها السعوديه واي وقت نفس الشيء يعني تصلح تشحنها لدبي يعني هي ما تحتاج يعني. بس ما لا تحتاج، سمح الله ما سويت تحتاج. حاجه شيء هذا روح حول لها هذا ما أدري والله شو نسوي يعني. لعله يفتح وكيل في السعودية. بس في عندكم لا شوف إيلون ماسك شرطه ما يفتح مع وكيل. ليه اللي في الإمارات مو وكيل؟ مو وكيل. متأكد؟ شركتين 100% شركتين في الامارات فاتحين بدون وكيل، ابل وتسلا. محمد القرقاوي زار إيلون ماسك في 2015 قال تعال افتح لنا في الامارات. قال بتفتحون لي؟ قال لي كيف؟ قال لازم وكيل. قال لي سامحني ما جاء. 2017 رجع مرة ثانية عنده في 17 أو 16 ما ذكر، أعتقد 17 رجعنا قال أرجع أفتح بدون وكيل. قال أكيد. قال أكيد. قال أوكي دام. عجيب. تحلو الإجابة. عجيب اختيارات بعد الإمارات والأردن. الأردن ما أفهم، أنا ما فهمت صراحة. ما فهمت. لا هي قوة شرائية ولا انفراستراكشر أنا كجاهز. فشو اللي خلاهم صراحة ما أدري. وعلى فكرة مرات يوم صارت عملية الصناعة يوم صارت صعبة عليهم بالنسبة للموديل 3 والموديل واي وقفوه على بعض الدول. الأردن كانت منهم سنة كاملة ما استلموا ولا شيء. سنة كاملة سنة ونص يمكن. حتى تدخل لأن بالعادة أحب أشوف أسعار تسلف مختلفة الدول. أسجل عندي إكسل شيت أطالع أشوف الفارينس بين دولة لدولة. طبعا تأخذ بعين الاعتبار في فات ما فات وهذا بس أبغى أعرف تكنيكلي وين ممكن تشتريها أرخص مكان وين أغلى مكان. وذا فارينسز أرخص مكان كان أعتقد الصين، أغلى مكان كان النرويج. دولة أعتقد لا ما مش النرويج، ما أدري كانت هونغ كونغ أو دولة ثانية. كان تقريبا ما أقول لك دبل بس حوالي 70% زيادة. نفس السيارة نفس المواصفات نفس المواصفات. فطبعا غير حط في بالك أن بعض الدول كنت ما دخلت في الموضوع هذا لكن بعض الدول اللي عندها بابليك ترانسبورت ممتاز تضرب عليك تاكس ضخم على السيارات عشان تعمد أنك ما تجيبها حتى لو كهربائية. أهم شيء لا تجيبها. بس بعضهم عشان يحفزون الكهربائية يسوون خصم للضرائب وغيرها. بالضبط يعني. بعضهم مثل أمريكا الحين لين الحين عندك 7500 دولار كريدت على بعض السيارات اللي تطابق بعض الشروط. فهذه لا بس أنا قلت يعني هنا صح إنها فيها مشكلة إني ما أقدر أسافر أي مكان. أنا أحب أسافر بالسيارة. أوكي. بس هذا الموضوع بحله. بس هذا مفروض بس أشحنها في البيت خلاص. نحن بدينا نحل هالمشكلة مع أدنوك أدنوك وصار في كذا شركات ثانية تعاقدت مع الحكومة عشان نسوي شاحنات مختلفة على مختلف أماكن الإمارات بالذات محطات البترول. الحين أدنوك قالت كل محطة بترول بيحط لك شاحنين. طبعا الريت أغلى بكثير من هذا بس على الأقل يوفر لك حل عشان ما تتورط. بس الحين تسلا تمشيك تقريبا الإمارات كلها خلاص حطوا لك توصل لين حدود السعودية تسلا توديك من ناحية السوبر تشارجز بالذات. لأن هذا اللي يفرق. يعني حتى الحين في أمريكا يعني صارت تسلا تأجر محطاتها للسيارات الثانية. مش هي صح تأجر. ممكن أنك تروح تدفع وتحصل أكسس عليها. إذا سيارتك يعني متوافقة مع بس الحين كل حد يعتمد نظامهم. يعني هم they actually started the industry اللي اسمه NACS أعتقد North American Standard هذا اللي هو الصغير جدا وسريع جدا. نحن عندنا بعدنا عن النظام القديم. النظام اللي يعني أنا أشارج سيارتي يوميا تأخذ لها تقريبا 4 ساعات ونص. بس البطارية متعبة. عندي الموديل بطارية متعبة ما تمشي كلها فعليا. أنا شوف أنت ما تمشحنها 100% فلازم تشحن ليه 90 فتخسر 10% فوق. لازم ما تنزلها تحت 20% عشان البطارية ما تتضرر على المدى الطويل. فأنت فعليا you're paying on the 70% الموجودة في النص. فأي مبلغ أي رقم تشوفه أضربه ب 70%. ولو تبى تكون مو كونسرف تضربه ب 65%. Oh this is what you will use فعليا. فأنا فعليا وتيوز 380 يمكن 400 بالكثير. يلا الله يعين يا رب. بس الحين يعني فدائما كل ما أسولف مع أحد إنه على السيارة في يقول لي نفس الشيء كيف بتصلحها ما أدري شلون. بس أحس التصليح بسيط بس التأمين هو المشكلة. بس برضو وين تشحنها؟ فأنا أقول الحين بشحنها في البيت. بس فعليا المفترض إنه يكون في بنية تحتية للسيارات الكهربائية. أعتقد إنه قبل كم شهر أعلن صندوق الاستثمارات العامة إنه بيسوي أسس شركة بنية تحتية للسيارات الكهربائية. أتوقع شيء زي كذا. وأعتقد إن في مستهدف أنا ما أدري كيف بيوصلون له يا من الرياض يا من السعودية إن 25% من السيارات تكون كهربائية في 2030. يعني خصوصا إن الآن إحنا نتكلم عن إنه أبغى أجيب سيارة جالس أقول وين أشحنها. فما أعرف والله. والحين السعودية برضو مستثمرة في لوسيد
وأسست شركة سير، والإمارات برضو ربدان. وبدأت تبيع ولا؟ لين الحين بروتوتايبس اللي بدأوا يشترونهم هم مجموعات صغيرة، لكن ما أشوفها في الشوارع. للحين ما أشوفها في الشوارع صراحة، وسمعت أن عندهم معرض بس ما رحت شفتها الصراحة للحين. بس فكيف تشوف فكرة السيارات الكهربائية في دول نفطية؟ هل هو صح ولا غلط؟ يعني إيش السالفة؟ لا شوف، هو دفنت صح، لأن أنت ما تقدر أنك تتحارب التكنولوجيا. هي السيارات جاية ويستاخذ ويبين الشيء هذا من ردود أفعال الناس. يعني نحن عندنا كل ما أتذكر سنة 21 لما كانت أسعار النفط ترتفع، كل ما ترتفع أنا كنت أتاجر سيارات تسلا ترى. زين، كل ما ترتفع تشوف الناس مستعدة تدفع بريميوم أعلى على السيارة. يعني تطلبها، العملية كانت بسيطة، تطلبها توصل البلد تأخذها وترد تبيعها على طول. زين، يعني يوصل لك إياها لين باب البيت، أنت بس اللي عليك تدفع كاش، ما تتورط مع البنك، لأن عملية أنك تخلص القرض وهذا شوي مزعجة. فتشوف ناس تدفع 30-40 ألف بريميوم فوق سعر الوكالة، لأن الطلب عليها كان، لأن سعر البترول غالي والناس تبي ترتاح منه تماما. والفيدباك من الناس اللي كانوا يسوقون السيارة كان يقول لك يا أخي تريحني من عملية البترول، تريحني من عملية الصيانة، تعيش عمر أطول. أكثر تسلا ماشية أظني في العالم ماشية، كانت مسجلينها، كانت في بين لوس أنجلوس لاس فيغاس، شغالة تاكسي، كانت ماشية توتال أوف أظني 2.3 مليون كيلومتر. بطارية تبدلها 3 مرات تحت الضمان. هيجي الأيام الضمان مفتوح على 8 سنوات، الحين الليمت عليه 192 ألف كيلومتر. لكن أقول لك كان يعني سيارة تمشي. فأنا أعرف ناس عندهم تسلا في البلاد نص مليون ماشية. موديل إكس تقريبا فيها مشاكل بعد، الجديدة ممتازة. فعودة لسؤالك هل هي تصح ولا لا، وكيف ممكن ترتبها في السعودية؟ الحين السعودية ماخذة رهان قوي على لوسيد. زين، فالسؤال هو الحين لوسيد آخر فترة ما قاعد تأدي بالطريقة المطلوبة. عندك السنة عن سنة الإنتاج مثل ما هو فلات، عدد الطلبات قاعد يزيد، المشكلة السعر وايد غالي. فالسؤال هو السعودية اللي متى ناوية تستمر مع لوسيد؟ زين، ما أقول لك ناحية من اللي متى تستمر، شو أقصد هل بتم تخليها شركة خاصة، شركة عامة، أو تحولها شركة خاصة؟ وجهة نظري أن وجودها كشركة عامة ما راح يستمر، بالذات بالطريقة هذه، لأن صار لهم تقريبا سنتين ونص والموضوع مثل ما هو، قاعد تنزل موديلات جديدة لكن هي مش ملحقة تخلص الطلبات القديمة أساسا. وغير هذا أسعارها وايد غالية. يعني لو ترجع لتصريحات إيلون ماسك القديمة عن أيام الموديل 3، قالوا ليش أنت حاكر على الناس؟ يعني الأوبشنات وايد قليلة، الألوان جدا محدودة. قال أنت تبي سيارة ممكن تبيعها at scale وتنتجها بشكل هذا؟ قال هالأمور لازم، هاي التريد أوفس أو المقايضات اللي أنت لازم تأخذها. قال مش بيدنا، يعني هي طلب علينا ضخم. هل أنا أروح أعطي الناس والله لون غير، أوبشن غير، نوع جلد غير، ولا أروح أعطيهم هذا، ولا أروح أعطيهم سيارة جاهزة يستلمونها وخلاص؟ خاصة عندي ملايين واقفين. لوسيد at one point in time كان عندها ما أذكر كم، بس أعتقد 100,000 حجز، يمكن 100 وشيء ألف حجز، أغلبها من السعودية طبعا. كثير منهم كنسلوا، خلاص تعبوا، كم بينتظرون؟ وبعضهم لما استلموا، وبعضهم حطوا الديبوزيت بدون ما يعرفون السعر النهائي. لما وصل السعر النهائي انصدموا، 800,000 900,000 700,000. وطبعا شروط الوديعة كانت أنها قبل الاسترداد، فكثير منهم استردوها. فأنت عندك شركة لا قادرة تبيع at scale، لا قادرة تبيع بسعر مقبول للناس. زين، وهذا بدون طبعا تسلا أول شيء سوت السيارة، بعدين بدأت بالإنفراستراكشر اللي هو السوبر تشارجرز وغيره عشان الناس تقدر تستعملها بشكل مريح. فأنت لا عندك السيارة ولا قادر تبيع، شو اللي بيخليك تنتج الإنفراستراكشر الخاص فيك؟ البنية التحتية أنت تحتاجها، ما بتقدر. فإذا السعودية تبغى فعلا أنها تكون عندها بنية تحتية ممتازة، وجهة نظري هي إذا ما قدرت تصلح ما قدرت تصلح شركة لوسيد من ناحية الإدارة والإنتاج وغيرها، تروح تدخل ستارت-اب تسلا، تجيبها البلاد ويقول تعالوا اشتغلوا عنا. طبعا بنفس نظام بالإمارات أتوقع، لأن تسلا ما توقع توافق على شيء ثاني. للعلم أن لين قبل فترة، ما أدري لو للحين، بس لين قبل فترة تسلا كانت ما تبيع في تكساس، مع أن إيلون ماسك عنده علاقات ممتازة في تكساس. ما كان يبيع لأن تكساس كانت ترفض أنه يدخل بدون وكيل. مع أن سبيس إكس كل شغلها في تكساس، بوكا تشيكا في مكان مال سبيس إكس، وهذا علاقته مع الجوفرنر ممتازة، لكن ما قدر يبيع بالهذا. الحين مش متأكد صراحة، بس قبل كان هذا النظام ما كان يبيع فيها. فهو بالنسبة له نقطته هذه جدا مشدد عليه. لا يعني السعودية تجاوزت مسألة الوكيل يعني من ظهر كم سنة. بس إيش اللي يخليك تقول إن لوسيد مفترض أنها تطلع من شركة عامة، ما تبقى تطلع تصير شركة خاصة مش عامة؟ وش اللي يفرق مع السعودية؟ شوف،
اللي يفرق معها السعوديه زين ان اول شيء انت عندك الشركه، انت اول شيء شو هدفك من الشركه؟ انت هل تبي تسوي منها فلوس ولا تبيها تنتج لك ولا تساعدك في وصول لهذا؟ انت اغلب الظن تبغى الاثنين. الشركه مش قاعده توصل هدفها الاساسي اللي هو قاعده تنتج سيارات، انسى الربحيه خليها على صوب زين، لكن انت مش قادر تصنع. السي او مالك سي او لوسيد تقريبا حصل على 5 من اصل 6 ترانشز، اللي هي 5 من 6 شروط كان المفروض ينفذها عشان يستحق مكافآته، اللي هي كانت في قمتها كانت توصل 200 وشيء مليون دولار. عقب فعليا كانت اقل بكثير لان السهم انهار من هيك الفتره، الحين 5.5 او 4.5 دولار على السهم تقريبا. هو وصل هناك 50 كان وصل اعتقد قريب 80 75 80، فثروته الحين صارت وسط عشرات الملايين. لكن السؤال هو كيف بيقدر ينتج؟ انت عندك كل يوم الثاني، مو كل يوم الثاني عفوا، بس يعني كل فتره يطلع لك نوع سياره جديده، وانت القدم ما تقدر تسويهم ات سكيل. يعني ايلون سوى حركتين، جاب لك الموديل اس، اول شيء بدا فيها طور قدر ينتجها، عقب جاب لك الموديل اس كانوا على اساس انه سيارة غاليه لكن هاي مارجن، وهي اللي بدت فيهم اللي وصلنا على اساس المفروض ناخذ مارجن. مشكلة الوسط قاعد تبيع بخساره، قاعد تبيع عليك. فانت كان مفترض انها تكون بربحيه عاليه، كان المفروض تكون بربحيه عاليه، بس الوسط قاعد تبيع بخساره. قاعد تبيع تخسر اظني 250 300 الف دولار على كل سياره تبيعها بقيمه 100 الف دولار ولا شيء، هي مبلغ ضخم، قاعد تخسر مبالغ ضخمه. انزين، فبدال ما انت تسوي لي شوف لي طريقه تسوي فيها سياره ارخص تقدر تبيعها بشكل واسع، قاعده كل يوم كل فتره قاعد تنزل لك سياره جديده. عندك الاير شو اسمها دريم، عندك الدريم، عندك الحين تو نزلت الجرافيتي اللي هي الاس يو في. ومشكله بعض السيارات هذه ان حتى لو تبي اداره ثانيه ما تقدر تصلحها. ليش؟ إيلون كان يقول جزء من صناعه السياره الممتازه انك انت تكون صناعتها سهله، مش بس حتى المارجن مالها يكون جيد، لكن صناعتها لازم تكون سهله. اذا الصناعه صعبه صعب عليك جدا ان تاخذ السياره هذه ويو كان سكيلت. ايش قصدك؟ يعني مثال، إيلون أذكر في واحد مختص بعملية تفكيك السيارات وتركيبها، فدائما ياخذ هذا وياخذ يقيم كم تقريبا يكلف صنع السيارة مع الليبر مع هذا كم يكلف. فجاب موديل 3 وفتحها، قال هذه أسهل سيارة أنا ركبتها يمكن في ذاكرتي، أسهل سيارة فككتها في سنين عمري يمكن. قال تكلفتها كلها، قال بحسبتها ما تتجاوز مثلا كم رقم 25 ألف دولار يمكن أو 20 ألف دولار. تسلا كم تبيعها أقل شيء حوالي 50 70 ألف، فأنت عندك المارجن عليها 50% 40%، طبعا تنزل بين فترة وفترة، لكن على الأقل 30%. افرج مارجن على باقي السيارات ما يتعدى 10 12%، مرات أقل بعد. سيارات غير سيارات بشكل عام الأخرى يعني حوالي ما بين 10 15 يمكن يوصل 14%، يعني لكن ما يتعدى أكثر، صعب جدا يتعدى. فتسلا قاعد دخل 30 40 سيارة. هنس لما في 2021 عفوا في 2022 لما الأسعار الفائدة قامت ترتفع، تنزل في الأسعار. ليش؟ انها تقدر ربحانة في كل الحالات، ما قاعد تبيع بخسارة. لكن الضغط هالشيء هذا ضغط على جماعة اللي هم نزل شوي قبل فترة، لكن بعد مو ملحق كم بينزل، هو اوريدي قاعد يبيع بخسارة، كم بيعمقها. فبرأيي أنا تحتاج مراجعة عملية الإنتاج كاملة. زين، وين هل السيارة فعلا صعبة التصنيع؟ إذا هي تروح تكنسلها وتروح تبدأ تصنع لي سيارة جديدة من الصفر. شيء ممكن سهولة تصنيعه، شيء أنت تشوف أنك أنت ممكن تبيعه بشكل عادي، وشيء ممكن تنتجه الأهم بسعر معقول. والعملية هذه المستثمرين ما بيصبرون عليها. الشركة كاملة تقعد بدون أرباح وبدون ريفينيوز فترة طويلة صعبة جدا. حلها الوحيد أن الحكومة تصبر عليها، خذوها برايفت، غير لي السي او، يجيب لي واحد يقدر. لو السي او هذا شافوا أنا ما أشوف أنه يقدر صراحة، لكن إذا شافوا أنه هو ما غير يعني ما عنده القدرة أنه يسوي العملية هذه، يبون حد بداله ويباشر العملية هذه، حتى لو تبدأها من الصفر. لكن إذا ما تبدأها متى بتبدأها؟ لأنه صار لك سنتين على نفس الحالة ما قاعد تتغير. بس وش اللي يخلي يعني هل إنه تسلا كانت هي اللي كسرت القواعد وصارت هي قادرة لأنها تربح؟ لأنه من قبل تسلا ما في شركة سيارات قدرت أنها تنجو أو أنها تكون موجودة حتى أصلا، وهي الشركة الوحيدة مع فورد اللي ما أفلست. صح. فيمكن أنها استثناء تسلا اللي قدرت أنها تسوي هذا الشكل من الشكل السيارات الكهربائية. فلوسيد هي مجرد من الشركات اللي بتخسر. يعني هذا المجال ليس مكانا للربح صح. ولا مكانا للنجاح. تسلا كانت استثناء. هل هو كذا ممكن؟ شوف، تسلا كانت الاستثناء، لكن تسلا بدأت الموضوع لما كان كان أول وحدة تتبنى
بطاريات الليثيوم ايون. زين، اللي هي كانت في فتره من الفترات كانت غاليه جدا. بعد ما صارت تكلفتها رخيصه وتكلفه صنعها رخيصه، قام ايلون استثمر فيه. كنت عارف انت قصه تسلا. قامت دخلت في قام يجرب السيارات مع الاثنين اللي هم مؤسسين تسلا الاصليين، ابرهارد والثاني ما اتذكر اسمه. فدخلت معهم وقاموا يجربون، شافوا فعلا تكلفتها فعلا رخيصه. وبداوا طبعا بالرودستر، اول وحده اللي هي لو تروح امريكا معرضهم تحصلها موجوده بس كموديل يعني كديزاين. فبعد ما بدأوا بهذه، ايلون هني عرض لك النقطه اللي قلت لك اياها قبل شوي، ان عندك انه بدا بالموديل اس والاكس على اساس انه هاي مارجن. بعدين صنع السياره، اخذ له وقت طويل على فكره لما يصنع الموديل 3. هو عاد في البدايه انها تكون $25,000 لان عارف تكلفتها بتكون رخيصه، لان الصناعه نفسها. قبل شوي تكلمت يمكن تقول لي السياره في مثلا بلاستيك بعض الاماكن، والله الدريشه خفيفه، دخل وايد هواء. فعلا هالشكلات موجوده، بس انت اهم شيء طلع شيء للناس، طلع شيء بعدين اشتغل، شوف وين تقدر تخفض التكاليف. يعني بعض الامور كانت اذكر على الاقل قصه واحده كانوا متكلمين عنها، يقول لك على الموديل 3 ايلون زار بشكل عشوائي المصنع، سال مجموعه قال لهم تحطون طبقه فوق البطاريه وطبقه تحت البطاريه، زين، او فوق او تحت البدي مال السياره. قال شو الهدف منها؟ قال تخفض الصوت. قال ما مقتنع هذه تخفض الصوت، هاي كم قيمتها؟ قالوا حوالي $900 او $800 شيء. قال اصنع لي سياره بدونها، خلينا نجرب. صنع سياره بدونها، طلع فيها قال والله ما احس بشيء، مثل ما هي. اقول لك شيء، كنسلها من الخط، خفض سعر السياره $800-900. زين. فاقول لك هي بعدين يبي لها واحد مثل ايلون، مثل مستعد يخفض التكاليف بشكل يعني حاد جدا، مستعد يجرب اشياء. هل ايلون الوحيد؟ لا، غيره بيسوون فلوس بعد، غير بيسوي. لكن مثل ما تفضلت قبل شوي، عدد المنافسين الحين صار ضخم جدا، لدرجه حتى الصين صارت ما تعطي اي اضافات او فوائد للشركات اللي جديده تفتح. قبل كان في انسنتيف، والله معفي من الضرائب، معفي من التكلفه الفلانيه، اعطيهم مثل برنامج كامل كان مختص. ما يحضرني كامل الحين. الشركات الصينيه، شركات صينيه تسوي سيارات كهربائيه. بعد فتره من كثر ما صار في ازدحام، صار في اكثر من 700 شركه صينيه، اغلبهم يشتغلون في الصين، ما يصدرون برا، الا يمكن نيو اللي تو بدات وغيرها كمان وحده، BYD وهذه. فوقفوا لهذا، قالوا خلاص ما عندكم اي هذا، ونحن نشجع ان الشركات ما تفتح لان السوق صار متشبع. خلاص قال في عندك 700 شركه، عندك كم بتصنع؟ خلاص عندنا ما يكفي. نحن نؤمن ان من ضمن هال 700 شركه الموجوده البعض بينجح، الغالبيه العظمى بتفشل، وهذا النظام السوق الطبيعي، ما عندك مشكله. هذا في الصين. من تطور البناء إلى أناقة التصميم ورفاهية الخدمات مع تميز الموقع، حلول سكنية مبتكرة ومستدامة مع شركة صفا للاستثمار. المزيد في وصف الحلقة. مع تكافل الراجحي كل احتياجاتك نأمنها لك، سيارتك، سفرياتك وتفاصيلها، بيتك وممتلكاتك، وبعد موظفينك ومهنتك الطبية. تكافل الراجحي، وجهتك التأمينية الأولى. حمل التطبيق وأمن بثواني. الحين ريفيان إيش اللي عندنا الحين؟ ريفيان، لوسيد، تسلا، نيو، صح. إيش في واحدة؟ في واحدة هذه اللي في زائد. أي واحدة زائد؟ عندك الهامر EV تو الحين يحاولون. أنا أبغى الشركات اللي كهربائية بيور كهربائية. أعتقد هذه الأساسيات. من اللي ربحان فيهم؟ تسلا باي فار. لا كله. طب من الخسران الحين؟ لوسيد خسران، الباقيين كلهم خسرانين. كل حد يخسر إلى حد ما، لكن لوسيد أكثر وحدة يستخسر فيهم، أكثر وحدة. تكلفة صناعة السيارات عالية جدا، وحين هي السعودية على فكرة بكمية دعم هائلة، يعني بالمليارات. كم ما أعرف بالضبط كيف، على الأرض، على الماء، على الكهرباء، على الأمور هذه. فإذا الحين مشكلة ما نعرف الحين في السعودية بتقدر تربح ولا لا. لكن السؤال هو بعد الربح، لنفرض أنها قدرت تربح مع الدعم هذا كله، الدعم هذا المفروض يكون غير مستدام، المفروض يدوم لفترة بسيطة. من بعد الفترة هذه أنت المفروض خلاص تبدأ توقف على ريلك. يعني المفروض السعودية خلاص بعد فترة حتى تبدأ تسمح للشركات الخارجية أنها تنافس لوسيد عشان تثبت نجاحها، هل أنت فعلا ناجحة ولا لا. فالسؤال هو هل بتقدر هي مع نظام الحالي؟ لا، هذا التحدي اللي المفروض هي. طيب هل هو منطقي لدول الخليج انها تصنع سيارات؟ الحين انا اقول لك السعوديه عندها شركتين سيارات، واحده مستثمره فيها اللي هي لوسيد، صح، وسير اللي هي شركه بنتها من الصفر، صح، ومفترض انها تبدا بيع السيارات ظهر 2025. وعندنا ربدان في الامارات، صح. هل منطقي لدول الخليج انها تصنع سيارات؟ شوفوا يعتمد انت شو تبغى. يعني كدول الخليج هي شو هدفها من الموضوع اساسا؟ هل هدفها يكون في
مجرد سياره اماراتيه. ترى لو هذا انت ممكن تشتري غالبيه مثل ما السعوديه سوت في اي حصه خلاص. لو تبي تسوي فلوس، شخصيا ما اشوف ان السيارات هو الحل الامثل انك تسوي فلوس منها. مثال، انت الحين لما تصنع السياره شو هدفك منها؟ كيف تعرف انك ناجح ولا لا؟ في البدايه ممكن انك تعطي حوافز، ممكن تعطي دعم توفر هذا، على امل مثل ما قلنا ان السيارات ان الشركه توقف على ريلها الى حد ما. لكن كيف بتعرف اذا انت فعلا تنجح ولا لا؟ عن طريق التصدير. هل بتقدر تصدر ولا لا؟ وهذا اللي يفيدك، هل انت فعلا يفيد اقتصادك ولا لا؟ هل انت قادر تصدر للدول الاخرى؟ انك تصدر للدول الاخرى يعني معناته انت مو قاعد تنافس بس السوق المحلي اللي عندك، انت تنافس كل حد. انت منافسك تسلا، انت منافسك الحين هيونداي، انت منافسك تويوتا، نيسان، كل حد، لان كل حد في النهايه يحول. زين، هل انت تقدر تنافسهم؟ هذا واحد. والشيء الثاني، ليش تبي تنافسهم؟ انا افهم وجهه نظر دول الخليجيه ان جزء كبير من الامبورتس او الاستيراد اللي عندنا من السيارات، وانك انت مجرد تخفض الاستيراد الناتج القومي عندك يرتفع. زين، لو كنت تصنعها محليا. لكن السؤال هو، هل بنقدر نصنع سيارات فعلا ملائمه للسوق المحلي وبتكلفه مقبوله للسوق المحلي بدون دعم؟ لان مع الدعم انت ما سويت شيء. حتى ممكن الدعم تمشي كم سنه ما عندك مشكله، لكن على المدى الطويل ما بينفعك وايد. ليش؟ خلاص انت لازم توقف. لمتى بتدعم الشركه؟ لازم توقف على ريلها في النهايه. زين، فوجهه نظري ان الدول الخليج مؤمنه انها تقدر تنتج ان تاخذ السيارات هذه من الشركات السيارات هذه عفوا، ان تخليها تنتج سيارات ملائمه للسوق المحلي مستقبلا. هذا اذا يبونها من ناحيه استثماريه. لا يبونها من ناحيه انه والله مثل ما تقول انه ما يصير نحن دوله مثلا دول كبيره وغنيه ما تكون شركه سيارات، ممكن يشتروا مثل ما السعوديه اشترت فلوس، الامارات ممكن تشتري حصه في اي شركه ثانيه وتسويها وخلاص. بس ارد واقول لك عمليه المنافسه وعمليه الصناعه والانتاج صعبه جدا جدا، بالذات لما تكون شركه حكوميه اللي تمسك. ليش؟ يعني عفوا، لما تكون مثلا الحكومه هي اللي هذا، لازم يكون عندك واحد. تبي شركات مثل هذه تنجح، لازم يكون عندك حد في القطاع الخاص مش بس متخصص، يكون يعني مثل ما تقول، احاول بس اجيب لك اياها بالطريقه اللي ممكن ميك سنس. يعني شوف غير جلسته. لا شوف، إيلون مش الوحيد اللي نجح. يلا. زين، كثيرين نجحوا غيره، مش بس موضوع السيارات الكهربائيه، موضوع السيارات بشكل عام كثيرين بينجحون غيره. لكن لما يكون عندك واحد زين، يكون مش بس يكون سي او مجموعه، حتى الكبار المستثمرين الموجودين في الشركه اساسا، لما يكونون معهم هدف واحد، انهم يربحون لنفسهم. زين، واحد يكون لنفسه هو يبي يربح غير عن الحكومه. الحكومه في النهايه جيبها وسيع، شركه خسرت سنين طويله ما عندها مشكله. عرفت؟ تقول لك مثل لوسيد الحين، لو لوسيد كانت مملوكه تماما للشركات، ممكن سعرها بيكون اقل بكثير. ترى اقل بكثير. يعني انت عندك 65% تملكها السعوديه، ما قاعد تباع منها ولا شيء. الهبوط هذا كله من 35، والسعوديه تمت تزيد على فكره بين فتره وفتره. فلو كانت مملوكه فعليا لك القطاع الخاص كامل، كان شفت وضعها أسوأ بكثير. لكن السعوديه هي اللي ماسكتنها. فانت الحين اذا بتبي شركات مثل هذه تنجح، تخليها على الناس لهم مثل ما تقول يعني حافز لنفسهم هم ان الشركه هذه تنجح. في القطاع ان الشركه تكون مملوكه حكوميا هالشيء صعب تسوي، لان اللي هم مش فلوسي، فلوس الحكومه. خسرت ما خسرت انا في النهايه راتبي يمشي. ولو كنت في حال سي او لوسيد اوريدي اخذت الاوبشنز مالي، الستوك اوبشنز مشوا لي تقريبا 5 من 6 منهم. خلاص ليش ممكن اكمل بالطريقه اللي اشوفها مناسبه الى اجل مسمى وشوف شو بيستوي بعدين. فالعمليه ما اقول لك مستحيله، لا مش مستحيله ابدا، ولكن صعبه. وجهه نظري ان ممكن الريسورسز اللي عندنا ممكن تحطها في شيء اخر، ممكن يكون السوق فيه اقل نضوجا. ممكن انت تاخذ المبالغ هذه تنتج هذا اذا هدفك اقتصادي. مثل ما قلنا، إذا هدفك أنك أنت يكون لك اسم وسمعة، هذا موضوع آخر، اسم وسمعة في المجال هذا. بس وش اللي الأماكن الثانية اللي أقل تشبهن اللي والله ممكن أي صناعة أخرى. يعني شوف مثلا نحن عندنا في أبو ظبي عندنا في اهتمام كبير بشركات الروبوتكس، بشركات اللي تنتج الدرونز، شركات اللي تنتج الأمور هذه، لأن هذه مهما كان في عندك دول بسيطة اللي قاعد تصنعها. فأبو ظبي شو سوت؟ قامت استقطبت بعض الشركات هذه، أعطت الحوافز، بعضها اشترت فيها حصص، بعضها ما اشترت فيها حصص. قال تعالوا انتجوا عندنا، نحن بنعطيكم اللي تبونه. يعني يبون يأسسون ايكو سيستم كامل للشركات هذه ان تيجي تنجب الامارات. هذا موجود على فكره ضمن السياسه الموجوده لوزاره الارتفيشال انتليجنس اللي عندها الذكاء الاصطناعي. ان شو المجالات اللي نحن بنستقطبها ونبنيها؟ مجالات البرمجه، مجالات الروبوتكس، مجالات الذكاء الاصطناعي، مجالات المشي ليرنينج والامور هذه كلها يعني توها بعد في البدايات، ما وصلت لمرحله. يعني نشوف كيف الحين الشركات كلها قاعد تنافس، تحاول تنافس اوبن اي اي باي طريقه.
كل حد قاعد يروح يحاول يطالب ياخذ اللي يقدر عليه من الشيبس الموجودين عند انفيديا الاتش 100 والاي 100 عشان يدربون اللارج لانجويج مودلز الخاص فيهم، الموديلات اللي هي مثل شات جي بي تي، يعني يدربونها عليها ويكون. فهالمجالات بعدها جديده. الحين ما اتكلم احنا نفس موضوع ال هذا موضوع ثاني. نحن عندنا في ابو ظبي على فكره فالكون 1، مش فالكون 1 عفوا، فالكون اسم صاروخ سبيس اكس، لكن اعتقد اسمه فالكون اي اي. زين. فاقول لك عندنا هذا وبادين من النظام هذا، ولكن هذه مجالات بعد انت بعدها تو في بدايات، بالذات الروبوتكس. اوكي. طيب خليني اتحدى فكرتك شوي. قل لي. ان التقنيات اللي تقول عليها انها معقده، وان السيارات تقنيه او صناعتها اسهل، يعني مش بالضبط ما في هذاك التعقيد. يكمن يمكن في اذا تبغى تحط قياده ذاتيه او لا، يعني في النظام اللي انت تبغى تحطه في السياره، يعني هنا بس صناعه السياره يعني ابسط. واحد. اثنين، ان في استهلاك عالي جدا داخليا. فانت اذا بعت على مستوى الخليج يمديك تنجح بشركة سيارة مقبولة إلى حد ما، أنك تقدر تفيد. عندك كم في السعودية الحالة فيها 16 مليون سيارة. فيمديك. اثنين، أنه في سوق. ثلاثة، أن التقنيات اللي تقول عليها أنها معقدة جدا، واللي يفهم فيها قليل جدا على مستوى العالم ونادر. أوكي. واللي بيترك اوبن اي اي وبيجي في ابو ظبي ولا في الرياض، يعني واضح انه من اقل الناس مهارة هناك. لاني اذا انا فاهم مفترض اني في مايكروسوفت ولا اوبن اي اي ولا في ايش اسمه ذا الحين اكس اي اي ولا اي شيء. فبرضه هناك في تحدي عالي جدا في استقطاب المهارة في الدول المتقدمة هذه. فما بيجيك الا الردي، يعني ابى اتوقع يعني انه أقلهم كفاءة إذا بحطها في تسمية أحسن. 4، أنه واضح الآن أن أمريكا لن تسمح. يعني طلبت السعودية من انفيديا أنها تبغى تشتري تشيبس ورفضت أمريكا. مش انفيديا وافقت على أن العملية بتتم. جت أمريكا قالت لا والله ممنوع بحجة أمن قومي. 2، قبل كم يوم أجبروا صندوق أرامكو، كان مستثمر في شركة فينشر كابيتال تحت أرامكو، إنه يبيع حصة من شركة AI بالقوة، لأنه الاستثمار هنا خطر. صح. فإذا دخلنا هذا المكان والمعترك بهدف الاستقطاب برضو ما هو سهل يعني. فما بالعكس أحسه أكثر حدة منه في السيارات. بس لازم تأخذ فرق بين الاثنين. أول شيء السيارات تتطلب صناعة على مستوى عالي جدا. أنت تربح في صناعة سيارات لازم تنتج يعني آت سكيل، عمليات ضخمة، عشرات الآلاف مئات الآلاف من السيارات تبي تنتج عشان فعلا توصل لمرحلة أنك أنت العملية هذه نفسها صعبة. صح. زين جدا جدا بشكل يعني على كلام إيلون كان يسميها برودكشن هيل، يوم كان ينام في المصنع أيام الموديل 3. زين الأمور الأخرى أمور سوفت وير أكثر من أنها عندك في الروبوتكس عندك برودكت صح، لكن صناعتها ما بقول لك أنها سهلة، لا مش سهلة. زين ولكن نقطتي هي على الموضوع اللي أنت قلت قبل شوي بالنسبة لموضوع أنك أنت ما تقدر تجيب ناس وتجيب الردي، هذا نختلف معها تماما. تختلف جدا. في ناس شوف ما بتجيب ذا بيست اوف ذا بيست، سام ألتمان ما راح يجيك، لكن في ناس كثيرين غير سلك، بالذات ناس عندك في دول أخرى ما حصلوا حقهم من يروحون. عندك في الصين، عندك في الهند، عندك غيرها ناس أوريدي عندهم، ما أقول لك عندهم الخبرات هذه كلها، لكن عندهم الرغبة والدافع أن يطورون الأمور هذه، بس يحتاجون دعم. وبالذات في أبو ظبي صار في دعم لكثير من هؤلاء، وحتى بعضهم بيو من أمريكا ومن أوروبا وغيرها يفتحون. يعني نحن قام نقدم لكم الدعم، نقدم لكم التمويل، نقدم لكم المكان وباشوا شغلكم. زين ابدأوا طوروا لنا مجالات، طوروا لنا المجالات هذه، طوروا لنا البرودكت هذه. طبعا بعضهم سيرفيسز او سوفت ويرز، وبعضهم يكون لك برودكتس. البرودكت عمليته شوي اصعب، بياخذ له وقت، لكن اوريدي نحن بادين فيه. يعني بضبي سواء حتى من الامور العسكريه او غير العسكريه، في تطوير للدرون عندنا موجود بضبي حاليا. بالنسبه لموضوع اللارج لانجويج مودلز، نحن اوريدي طورناه، ترى موجود بضبي. طبعا لا يصل لمرتبه اوبن اي اي، هذا اكيد، لكن اوريدي موجود. وموضوع الاتش 100 والاي 100 انا على القناعه انه راح ينحل، اوريدي في عندنا نحن شيبس، لكن مش بالحجم المطلوب. نحن طالبين زياده، وحتى انتم عندكم، لكن نحن طالبين اكثر بكثير عشان نوصل لطموحاتنا. قبل فتره الصين طلعت لارج لانجويج موديل، انصدمت امريكا بالذات ان كيف قدروا عفوا صنعوا تشيبس، ما بقول لك من نفس قوه انفيديا، نفس الاتش 100 عند انفيديا، لكن مقارب جدا.
لكن قالوا نحن مانعين عليهم الوصول للشيبس هذه. كيف قدروا يصنعون الوحده هذا؟ لكن قدروا. وعلاقه الصين بالامارات السعوديه ممتازه، ممكن بسهوله تاخذ هذا. فان امريكا تمنعك او تحاول توقف تطورك ما راح يمنعك تماما، راح يبطئ العمليه بلا شك، لكن يمنعك تماما انا اشوف ان الشيء هذا شبه مستحيل. بس انه معقد، هذا قصدي. معقد يعني ترى غير انفيديا في عندك AMD، عندك انتل، عندك يعني شركات المعالجات كثيره في العالم، مش مثل انفيديا، بس ما حد عارف. فما بالك انك تبغى الشركات الامريكيه ما يبقى قادره، فتبغى الصين اللي هي متاخره في صناعه المعالجات انها بتروح تنافس انفيديا في هذا. والله حتى الصين مش هذا قصدي يعني. الصين مش في ذاك التاخير ترى في صناعه المعالجات. هل هي مثل انفيديا؟ لا 10 سنين عن انفيديا. ترى اقول لك هي بتاخرك، هي بلا شك انها بتاخرك. انت ما بتقدر توصل للركب هذا بالسرعه الحاليه، لكن هل توقفك ولا تقول لا خلاص نخلي نوقف؟ لا مستحيل. انك توصل خير من لا تصل. صحيح. فخلاص الكلام ان بس عشان نقارن بين هذا، السيارات عمليتها صعبه، صناعتها صعبه جدا، لان انت لازم عشان تربح فيها تصنعها ات سكيل. والسيارات في النهايه عندك بديل. الروبوتكس ما عندك بديل، بديل تضطر تاخذها من هناك، وانت معرض لعمليه انه هل بيسمحوا لك تاخذها ولا لا. لكن فانت افضل لك ان لامنك الداخلي انك انت تصنعها داخليا كثر ما تقدر. السيارات مش مضطر تصنعها داخليا، كل دول العالم تصنع الحين. تقدر تاخذ من الصين ب 40,000، تقدر تاخذ بامريكا بنص مليون، انت شو تبغى موجود. لكن الروبوتكس ما حد بيبيعك الا اللي هو مستعد يتركه عشانك. ما راح يعطيك اياه، ما راح يعطيك افضل تقنيه موجوده عنده الحين يقول لك تفضل خذ على طبق من ذهب. بالذات امور لما تكون مثل الاي اي اللي هي تمس ممكن الامن القومي، مثل ما شفنا ادعاءات اداره بايدن انها تمس الامن القومي، فبالتالي يقول لك انا اطالبك انك تبيع ولا امنعك انك تشتري الشغله الفلانيه. فتحدي. طيب الحين واضح ان اللي جالس تسويه دول الخليج، عندنا هنا مثال الامارات السعوديه اللي هو في محاوله يعني بناء الشركات للسيارات او حتى الاهتمام بالذكاء الصناعي وغيره، انها في محاوله للمسير في التخلص من الاعتماد على النفط. صحيح. بس الحين اذا طلعنا واخذنا كل دول الخليج، ما يعني كلهم من قديم كلهم يقولون احنا نبغى نتخلص من النفط. وين تشوف دول الخليج مجتمع ككتله قدرت توصل في هذا الهدف الطموح؟ شوف بس عشان نقول دول الخليج الافضل تقسمهم لعده اجزاء. عندك الامارات والسعوديه بصوب اللي هم بادين في العمليه، بادين في عمليه التطوير، عمليه التغيير. عندك قطر اللي هي فعليا نقدر نقول انها ما تحتاج يمكن تغير كثير، طبعا هي باديه يمكن اقل عن غيرها، ما تحتاج فعليا صراحه بحكم الدوله غنيه جدا، وبالذات النفط والغاز، يعني الغاز بالذات ان عندها منه كميه ضخمه، وتوقعات انه راح يستمر الطلب عليه اقل شيء 30-40 سنه قادمه. زين. عقب عندك البحرين اللي هي اختصاصات تقدر تقول معتمد على السعوديه لحد كبير، وفي النهايه عندك او في النهايه اخر شيء عندك عمان والكويت. كلنا معتمدين على ما شرحتهم عمان والكويت ايش فيهم؟ عمان والكويت. عمان معتمد على النفط والكويت معتمد على النفط بشكل كبير، ولين الحين التنويع ما صار بحجم انه بالطريقه اللي تشوف انت في الامارات والسعوديه. بالذات في الكويت ما عندهم لين الحين ما في اي تغيير مثل ما هم بالنظام عليه، خاصه مع موضوع مجلس الامه وغيره شويه الموضوع هذا معطل العمليه. بالنسبه لعمان ترى تعول عن النفط حال غيرها، لكن في السنين الاخيره بالذات من مسك السلطان هيثم قام باصلاحات كثيره، منها يمكن هذه ما ادري لو سامعين عنها، لكن باع جزء من اصول عمان لشركات صينيه عشان يكسب كاش، لان وقتها كان ديون عمان وصل لمرحله عاليه جدا. والحين الحمد لله من كثر من سبب ارتفاع النفط والدخل اللي ياهم من الVAT ضريبه المضافه، قدروا يسددون عدد من ديونهم حوالي 2.5 أو 3.5 مليار دولار تقريبا سددوا في الفترة الأخيرة، بس تخفيض حجم الديون. الاقتصاد الصحي وتم، والشركات التقييمات الائتمانية رفعتها. والضريبة عندهم 5%، لكن 24 بيقدمون ضريبة personal income tax، ضريبة الدخل من 2024. في سبتمبر 2022 وزير الاقتصاد عندهم، وزير الاقتصاد ووزير المالية، قال أن لأن سألوا قالوا هل أنتم ناويين تستمرون العملية هذه؟ قال نعم. قال ما راح توقف ماشيين. كيف بتكون ما حد يعرف، لأن هي بالعادة ضريبة الدخل كيف تكون بنظام الشرائح، بس دخلك من 0 إلى 20,000 ريال أو درهم ما تدفع ولا شيء، من 20,000 ل 40,000 ريال تدفع مثلا 5%، من 40 لهذا تدفع 15%، 100 وفوق تدفع عليهم 50%. ما ينطبق على الدخل كامل على كل شريحة، فبيحسبوا لك أنت والله أنت لك 5% تدفع من هذه الشريحة، 10 من هذه، 10 من هذه، فشوف آخر شيء عليك الكثر، فبالتالي بيستثنون هذا. وهي على فكرة
ضريبه اكثر عدلا من الفات. الفات اكثر ضريبه ظالمه على فكره. ليه؟ ليش؟ انا وانت نروح الجمعيه، انا دخلي 50,000 في السنه، انت دخلك 10 مليون في السنه، مشترياتنا ب500 درهم. زين، انا ادفع 5%، انت تدفع 5%، مين يدفع اكثر من اجمالي دخله؟ انا قاعد ادفع اكثر. زين، انت بالنسبه لك حسيت فيها؟ ما تحس فيها. انا بالنسبه لي تهمني كثير، احس فيها. هي تعتبر الضريبه خلينا نقول الاكثر كسلا او انها يعني الاسهل تطبيقا، وهي ات ميك سنس، شيء منطقي وعقلاني ان دول الخليج تبدا فيها لان هي الاسهل تطبيقا، وهي تقول مرحله خطوه البدايه. خلينا نطبقها ونشوف كيف. وتطبيقها سهل وتقدر تتابعها بسهوله. وكان جزء من تطبيقها اصلا يبون يعرفون دخل الشركات كم. دخل الشركات لان في النهايه انت كشركه لازم تبلغ الحكومه او هيئه الضرائب عندك كم قاعد تدخل، كم قاعد تربح، كم هذا. فهذا يعطيهم فيزيبيليتي على شو اللي قاعد يستوي في السوق فعليا. فتم تطبيقها على الاساس. بعدين انت السعوديه بعد في سبيل الاصلاح اللي صار عندكم رفعتوا لي 15%. ليش السعوديه بالذات رفعت 15%؟ زين، اللي صار وقت كوفيد، زين، النفط انضرب. بالتالي نحن مثل ما يصير بالعاده في كل السنين لما النفط يسوى في 2014 وقبلها صار، لما النفط ينزل يصير في عمليه شد الحزام. زين، بنحاول شويه نخفض مصاريفنا، بس لان الدخل اللي راحينا اللي يغطي دولنا ما بيكون بالقوه، خاصه ان ابو ظبي ما اقسم، بس ابو ظبي ودبي حسب ان الاقتصاد مختلف تماما. ابو ظبي اخر ارقام 2020 تعتمد 70% على النفط دخل من ناحيه الدخل. السعوديه حوالي 80-85، الكويت 80-85، قطر نفس الشيء، عمان نفس الشيء، وبحرين طبعا نفس الشيء. الوحيده اللي مختلفه هي دبي. دبي 70% من دخلها هي من الرسوم والخدمات والامور هذه. فنرجع لموضوعنا. شو كنت أقول؟ كنت تبغى تفصل دول الخليج لأن أنا حطيت لك كتلة واحدة. عفوا، موضوع 15%. أي 15%. زين، ما سامحني شوي. لا نرجع نقفل التابات. نقفل بالضبط، نقفل تابات واحدة. زين، فليش السعودية فتحت 15%؟ تاريخيا قبل رؤية الأمير محمد بن سلمان السعودية والكويت أكثر دولتين عندهم disposable income ينصرف خارج دولهم. إيش تقصد؟ يعني أنت سعودي راتبك في الشهر 20,000، أساسياتك 7-8,000، عندك أنت مستعد قول مثل تبي تسيف مثلا تحط عندك في البنك بعد 3-4,000 صار عندك 8-9,000 دخل أنت تبي تصرفها لمتعتك. زين، ما في شيء في السعودية تسوي. قبل رؤية الأمير ما كان عندك شيء سعودي تسوي. بالكويت نفس الشيء، أغلب المبالغ هذه تصرفها برا، يا على سفر يا على تروح تشتري لك كمالياتي، هذا فالمبالغ هاي تنصرف برا. فكرة السعودية كانت أنا عندي الشعب قاعد يأخذ فلوسه يصرفها برا. الحين بدأ كوفيد وأنا أوريدي ما بالشعب يطلع علشان أنه حافظ عليهم من أن المرض لا سمح الله يتعبون وهذا الشيء. فليش ما أخذ عليهم 15%؟ واللي ترى فكرة الفيات هي شو؟ مش بس تنويع مصدر دخل. الفكرة أن أنا باخذ المبلغ منك هذا وبرجع أصرفه عليك. فإذا الدولة بتصرفها بشكل صحيح عليها بالعافية. إذا بتصرفها بشكل يعني بتصرفها بطرق مثل ما تقول يعني إنه يروح على الفاضي يكون حرام. أنت يعني ضيعت مبلغ مثل هذا. بس في الخليج عندنا ما صارت العملية هذه. فقامت السعودية أخذت 15% وشوف نتيجتها اليوم. شوف وينتر جاردن، شوف بوليفارد سيتي، شوف هذا كله من وين جت؟ هذا كله من فلوس الفات ترى اللي انتم كنتوا تدفعونها. فنتيجة صارت شو؟ في آخر إفصاحات طلعت من دارة سياحة في دبي لأول مرة، من مشكلة مش لأول مرة لكن من بعد كوفيد مع خلاص صار في عملية تعافي كامل، عدد السعوديين اللي يزورون دبي قل بنسبة بسيطة، أعتقد حوالي 10% أو 9%. وبالإضافة إلى أن الأرقام داخل الصرف السعودي داخل السعودية من فيزا وماستر كارد يقول لك ارتفع أكثر بكثير عن السنين اللي قبل. فهذا نتيجة الإصلاحات العملية تمت داخل. وأنتم بعدكم في البداية ترى، يعني عندكم أنا أقرأ عن كمية المشاريع الموجودة عندكم شيء مهول. إنزين، فهل الحين تبي تسوي نفس الشيء عمان في اقتصادها؟ تبي تاخذ من الناس الحين طريقة تنفيذ نظام ضريبة الدخل اللي الحين مش واضحة. هم قالوا بنطبقها، ما قالوا لا أفصحوا عن الشرائح ولا كيف بتكون ولا هذا. لكن الفكرة هي كانت أن خلنا ناخذها ورد نصرف فيها على البلد. نحاول نخلق بيئة وإيكو سيستم يسمح للشركات أنها تقدر توفر وظائف للناس والشعب. في الكويت طبعا هالشيء ما صار. مجلس الأمة لا يزال على خلاف. حتى في 2021 لما كانت الفائدة صفرية كانت الديون أرخص بكثير من إنك ما تأخذ. كان اللي ما يحتاج يأخذ. أنت لو هيجي الفترة أخذت تسلفت من أسواق الدين، بالذات تقييم الكويت. تقييم الكويت عالي جدا بالمناصفة مع الإمارات وقطر، وهذا تقريبا بينهم
دبل اي بلس او دبل اي بس انه قريب جدا، تقدر تاخذ خله عندك. لما الحين لو تاخذ ياخذون الحين يحطونها في السندات الامريكيه اللي هي تعتبر الريسك فري ريت، يعني تشوف تحصل لك 5% منها. لكن للاسف صارت في خلافات بينهم وما تنفذ هذا، مع ان الامارات والسعوديه وعمان وبحرين كلهم يسمونه برينتنج، كلهم طبعوا السندات وخذوا الفلوس، والحين كلهم قاعدين يستثمرون فيها. صح. فيعني فهذه جزء من الاصلاحات اللي قاعده تتم بينهم. لما نقول اقتصاد الخليجي صعب انه ناخذه ككتله واحده، يختلف اختلاف كبير ولا غالبا كتله واحده؟ غالبا كتله واحده، لان في النهايه كلنا معتمدين على النفط، وكلنا عملاتنا مثبته، زين. لكن باستثناء دبي تقريبا كلنا الى حد ما نقدر تقول ان نحن يعني معتمدين على نفس الامور ونواجه نفس المخاطر، وهذه يعني ما صعب ان ما اشوف ان في شيء انه يعني يبعد بيننا حاليا. ولكن مستقبلا راح يصير في شويه ديفايد، راح يصير في انقسام، راح يكون عندك بالذات لو استمرت الكويت مثلا على وضعها الحالي بدون اصلاح، وانا اتوقع واتمنى يكون في اصلاح، ان شاء الله بيكون فيه. لكن لو استمرت على النظام هذا والامارات السعوديه استمروا من ناحيه ان التحول الى عمليه اقتصاد غير نفطي، طبعا الكلام يبي له وقت، يعني ما بتعرف نتيجه الكلام هذا بعد 10 سنوات تقريبا. بتشوف ان صارت مصادر الدخل مختلفه، صارت الاعتمادات مختلفه، صارت في حتى التاثير، النفط هبط ارتفع، بتشوف ان التاثيرات متباينه. الحين تاثيرات وحده، كلنا نشد الحزام مع بعض، كلنا نفتح الصرف مع بعض. لكن بعدين بتشوف انه اذا تستمرين بالتوجه هذا بتشوف انه في ديفايد كامل، مع ان عمان قاعده تلحق بالركب على فكره، قاعده تطور وتعدل وتسوي. ففكره بتصير وقتها فكره الاتحاد الخليجي او فكره العمله الخليجيه بتصبح مستحيله، ولا هي مستحيله من الان اصلا؟ نشوف العمله الخليجيه، لو نرجع بس لاسباب ليش هي فكرتها بدات في 2003 وتسكرت في 2010. ليش سكرت 2010؟ الخلاف على الأقل الرسمي كان أن الإمارات السعودية كانوا مختلفين على وين يكون صندوق النقد، بالإضافة إلى أن عمان كانت رافضة لأسباب مختلفة، جزء منها حسب ما قرينا كان متعلق بحفظ على الهوية العمانية والريال العماني والأمور هذه، ومن حقهم في النهاية. لكن السؤال الحين، هل هو المفروض يرجع ولا لا؟ الناس تختلف. عشان أرسم لك الصورة هذه ممكن نطلع على 3 نماذج، ممكن أنها ترسم لنا الصورة. عندك أول واحد اليورو، اللي هي مجموعة دول تربطها عملة واحدة مش مربوطة بأي شيء. اليورو من مستفيد فيه اليوم؟ ألمانيا. ليش ألمانيا؟ أقوى اقتصاد. لأن اليورو عفوا حسب نفهم بس عملية اليورو شو يسوي؟ شو اللي يساعد بالضبط؟ يقلل ترانزاكشن كوست، تكلفة نقل الفلوس من تكلفة تحريك الأموال من دولة لأخرى تصير خلاص تنخفض عندك بشكل كبير. تسمح بتحول رؤوس البشرية، الناس تحولون من وظيفة لوظيفة في كل مكان، يعتبر مواطن من أهل البلد. وتحول الأموال، الكابيتال، الهيومن كابيتال، يتحرك من مكان لمكان بسهولة ويسر وما عندك أي مشكلة. أقوى اقتصاد اللي هو الاقتصاد الألماني هو اللي قاعد يستفيد، هو أكثر واحد قاعد يصدر للدول الجبار، هو أكثر واحد قاعد يجيب الموظفين من باقي الإيو يجون يشتغلون عنده، هو اللي مستفيد. بينما الدول لأن العملة شوية اليورو شوية يعتبر مرتفع، يعتبر غالي. إيطاليا مثلا لين قبل يدخلون باليورو كل كم سنة كانوا ينزلون العملة مالتها بس بيحفزون السياحة. بس مشكلة اليورو الحين أن النظام مصمم، يعني هذا صراحة تحسب للناس اللي صمموا، تحسب إلى عملية أن صعب جدا حد يطلع منه. عملة بالذات بريطانيا كان أسهل، أن بريطانيا كان شوية، بريطانيا طبعا كان صعب جدا مثل ما شفنا، بس كان أسهل أن العملة نفسها كانت مختلفة. في 2012 في قمة الأزمة اليونانية، إيطاليا رئيس الوزراء الإيطالي ما أذكر من كان أعتقد برلسكوني، ذكر طلب من السنترال بانك في إيطاليا، قال طلعوا لي دراسة شو راح يصير لو طلعنا من اليورو. سووا الدراسة، شو نتائجها؟ نتائجها كانت إفلاس إيطاليا، لأن كانت مرهقة بالديون. إفلاس إيطاليا. نحن نقترح لو قمنا بالعملية هذه نطلع عملة جديدة اسمها يورو ليرة، لأن الليرة على أساس عملة إيطاليا القديمة، يورو ليرة، نربطها باليورو 1 to 1. بعد فترة نبدأ ننزل من قيمتها شوي شوي إذا نكون نقدر نحفز هذا. ولكن بحكم الاتفاقيات اللي تجمعنا مع اليورو راح نواجه قضايا راح تدمرنا 5 ل 10 7 سنين جاية. خلاص الكلام نحن لا ننصح بالخروج من اليورو، لأن يعني مش من ناحية، مش لأن اليورو مغري، لأن التكاليفة بتكسر ظهرنا أكثر ما نحن أوريدي متبهدلين، فما يقدرون. فأقول لك هم مصمم طريقة أن ما حد يطلع منه.
زين حتى لو ان ايطاليا ودها الحين تخفض سعر العمله، زين فما يقدرون يسوون شيء. هذا النموذج الاول. النموذج الثاني اللي هو نموذج دول مسمين الكومن يونيون مثل اليورو، لكن رابطين عملتهم بعمله اخرى، اللي هو كأن لو نحن بنسويها ترى بنربط عملتنا بالدولار. عندك نموذج واحد يمكن يجي على البال اللي هو النموذج الافريقي. في عندك عدة دول افريقيه غينيا بساو ويمكن السنغال وتوغو يمكن غيرها، رابطين عملتهم بالعمله باليورو طبعا، لكن مش على كيفهم، الكلام موجود من زمان. كانوا رابطين عملتهم بالعمله الفرنسيه، وفرنسا فرض الموضوع هذا عليهم. موضوع هذا تقدر تقول أنه إلى حد ما ناجح، ما أقدر أقول ناجح 100% لأن أنت ما تعرف النظام كيف بيكون بدونه، زين، لكن ناجح إلى حد ما، لأن بحكم شيء واحد فقط اللي هو أن العملة هذه XOF اسمها ضامنتها وزارة المالية الفرنسية. فيقول لك صار ما صار نحن نضمن أي حد يملكها يتحول لليورو بسعر الصرف الفلاني. لكن طبعا نتيجة الاتفاقية هذه شو يستوي؟ كل الاحتياطات الأجنبية الموجودة عند دول أفريقية موجودة عند فرنسا، وما تعطيهم إياها على فكرة، ما تعطيهم إياها إلا بموافقة وزارة. ليش؟ تقول لك والله تخلونها عندي غصبا عنكم، لأن أنا ما أعرف شو بتصير عندكم من انقلابات، لو أخليها عندكم بيجي واحد يسوي انقلاب يأخذ الفلوس كلها، فخلوها عندي أنا. طبعا في مطالبات من كثير من رؤساء الأفريقيين أن خلونا نتحكم مصيرنا والأمور هذه، لكن هذا موضوع آخر. النموذج الأخير اللي هو نموذج دول ربطت عملتها بدول بوحدة فيهم، اللي هي بعد نموذج اليورو كان، لكن قبل اليورو من سنة 79 إلى 99 كان جميع الدول رابطة، عدة دول أوروبية رابطة عملتها المارك الألماني، اللي هي دخلت فيه بريطانيا فيما بعد، وكانت عملتها يعني تم تقييم على أساس أنها شوية كانت غالية، اللي هو مسكهم جورج سوروس وشاف الموضوع عن هذا وقام راهن ضد العملة، وصار الانهيار وصار ما صار، وما نجحت ايفنشلي، لأن كان عمليات الدخول الدول اللي ربطت عملتها ربطتها بسعر كان يعتبر مرتفع، فبالتالي لما كان تضخم انت ما تقدر تسوي شيء، ما عندك قدرة، ما عندك مرونة، ما تقول انك تلعب باقتصادك مثل ما تبي. فالحين بعد هذه الثلاث نرجع لموضوعنا. لو سوينا العملة الخليجية شو اللي راح يستوي اليوم؟ لو دولة من دول أوروبا تبغى تطبع سندات ما تبقى على كيفها، موافقة البنك المركزي الأوروبي. لازم حجم الدت GDP، حجم الدين لحجم الاقتصاد يكون على حد أقصى شيء معين. حجم دخلك لازم يكون شيء معين إلى نسبتك. عندنا نحن من بيحدد الأمور هذه؟ صندوق النقد الخليجي. فهل نحن بنتفق أن يكون صندوق النقد الخليجي يسمح؟ يعني عمان قبل فترة كانت مضطرة تطبع بشكل شبه سنوي كذا مرة لأنها مجبورة. شو بيستوي عقب؟ إذا صار الموضوع هذا بيصير في ضغط على العملة، فلازم حد يتحمل التكلفة هذه. فلو سويناها الناس بتستفيد أكثر عن غيرها. من المستفيد ومن الخسران؟ مستفيد أقوى اقتصادات من المنطقة، الإمارات السعودية بيستفيدون، بينما اللي بيكونوا شوية متضررين السعودي اللي بتكون عمان، ويمكن عمان تقدر تقول وبحرين أكثر من غيرهم. زين. بعد ثاني شيء لو كان في فعلا أن يعني شوف من ناحية فوائد، ما أقول لك ما في، بتسهل عملية التنقل من دولة لأخرى، بتسهل عملية التحويلات من دولة لأخرى، بتسهل استثمارات من دولة أخرى، هذه كلها راح تستوي. لكن هل تسوى أن الواحد يتخلى عن السيادة اللي عنده على عملته عشانها؟ أنا أشوف أنه حاليا أعتقد في الوقت الحالي لا. والمثال اليورو ما كان وايد ناجح، لليوم يضطرون يدافعون عنه باستمرار. مو ناجح يعتبر؟ ناجح للبعض مش ناجح، يتم تسأل مين. تسأل ألمانيا بتقول لك ناجح جدا، تسأل دول أخرى بتقول لك مش ناجح. الحين بتسألني ليش مثلا الدول قاعد تدخل، كرواتيا قبل سنتين دخلت، بلغاريا قبل دخلت لسبب واحد، يسهل عليهم عملية دخول السواح، يسهل عليهم عملية استثمارات الداخلية، يسهل عليهم استقطاب الناس وتحويل المواطنين بيروحون يشتغلون من أماكن أخرى ويحولون بيزات لهم. بس إنه لا يعني بالضرورة إنك تكون ضمن الاتحاد الأوروبي إنك تكون في اليورو. لا في دول لا بالعكس، إنك ممكن تكون في اليورو في اليورو يونيون، لكن ما تلتزم بالعملة. لكن إذا بالعملة لازم تكون في اليورو، يعني ما يصير عندك العملة بدون ما تكون في الاتحاد. اي فممكن تكون انت في الاتحاد لكنك ما انت بالضبط. فتقدر تدخل سواح، فما تقدر تدخل سواح لكن العملة تكون مختلفة. زين. عملية الناس يستثمرون عندك في بلدك، يخاطرون بعملية هذا، يخاطرون بعملية التحويلات هذه، يصير في عليهم ريسك، فهذا أسهل لك أنت. هل هو يشوفونه فعلا منه فائدة أكثر؟ على ما يبدو كذلك. بالنسبة لهم يشوفون أن البوزيتيفز أثقل عن الأشياء السلبية اللي ممكن تجيهم. هل هذا الشيء يحصل ولا لا؟ الوقت بيبين، لكن هم هاي فكرتهم كانت منها. لا، لأن يعني لما تتكلم عن الخليج في اليوم
في تجارة بينية عالية، أتوقع 12% تقريبا التجارة البينية الخليجية. أن المواطنين الخليجيين يقدرون يشتغلون في أي دولة خليجية. كم مواطنين تقريبا؟ في شروط شوية بس تقريبا صح، في تفضيل يعني أي، بس أنا بسهولة، بدون إقامة، بدون كفيل، بدون شيء. فكثير من الأمور الموجودة في الاتحاد الأوروبي أوردي مطبق عنه إلى حد ما. يعني التنقل اللي بالهوية، يعني التنقل بالهوية، حتى الربط تقريبا نفسه. يعني شوف أنت مثلا 3.75 ريال لدولار، نحن مثلا 3.67. طبعا بحرين وكويت شوية مختلفين. الكويت عندها باسكت وشوية يصير فيها عملية تتحرك شوية، بس برضه ثابت يعني إلى حد ما. بس برضه ثابت إلى حد ما. فأقول لك الأشياء اللي تحصلها من الاتحاد الأوروبي أوردي كثير منها موجودة. فلو كان في فعلا يعني فائدة عظيمة ممكن تحصلها، كانوا دول هيج كان بالذات وزارة الاقتصاد دول هيج كانوا نصحوا فيها من زمان. لكن أشوف إنه يعني خلاص شيء يعني مش ضرورة في الوقت الحالي. أوكي. بالنسبة للإصلاحات، دائما الناس تنزعج من إصلاحات أو من التوصيات اللي يطلعها صندوق النقد الدولي. ويطلعها على كل حال. يعني مثلا آخر شيء للسعودية كان يقترح أنه تبقى 15%. صح. ضريبة قيمة مضافة، أنه يعجلون برفع الدعم عن بقية الأشياء مثل الكهرباء وغيرها. يعني كل نصائحهم يعني بالنسبة للناس مستفزة ومزعجة. فما بالك بالكويت، ما بالك يعني حتى أتذكر الأردن. يعني دائما نصائح صندوق النقد الدولي مربكة ومزعجة. فليش؟ هل هم صح بس إن هذا الشيء اللي يزعجنا اللي مفترض نسويه، ولا هم ما يفهمون وبس إحنا جالسين نسمع لهم؟ مش مفروض عليهم ما يفهمون. شوف صندوق النقد واجبا إذا أنت ما تأخذ منه فلوس، طبعا تأخذ منه فلوس هو الملاذ الأخير يعتبر. إذا أنت على وشك الإفلاس وخلاص ما تقدر، يقول لك خذ مني فلوس لكن طبق شروطي 1 2 3 4. هو عنده بلاي بوك واحد ما يتغير، يعني عنده شروط يمشي فيها. يقول لك تبي تأخذ فلوس مني، ترفع الدعم، تخفض من العملة، لو رابط العملة فك الربط، إنزين، وتقوم بالإصلاحات هذه، تبيع أصول الدولة على هذا. يعني يشوف يعطيك كذا مقترح، يقول لك طبق واحد من هذيل على التاريخ الفلاني، عشان أنا يعني مثلا كبداية يقول لك والله أنا بعطيك مليار، بنبدأ بعطيك 200 مليون 150 مليون، بعد ما تنفذ الشروط اللي أعطيتك إياها وأنا أتأكد أعطيك الباقي. الحين نحن كدول الخليج، نحن حياتنا ما اقترض من صندوق النقد. شو نحتاج منه صندوق النقد؟ شوف يجيك ويعطيك نصايحه، زين. هل هو على اساس ان صندوق شر ما شر؟ لا، الكلام هذا الناس تشوف، الناس يستفزها اي عمليه اصلاح مزعجه بالنسبه لهم. لان الاصلاح شيء يعني الحكومه تعطيك اقل وتخلي في جيبها اكثر، على اساس انه يعني وتاخذ المبالغ هذه اللي تاخذها منك، تروح تحاول فيها انها تصنع مثل ما تقول ايكو سيستم، ان عصب انت وغيرك تقدرون تحصلون وظائف وتكملون ترزقون الامور هذه. لان نحن معتمدين على اللفظ، الإصلاحات النصائح هذه بتستمر إلى أجل المسمى. وكل على فكرة كل منتدى اقتصادي تشوف وزيرة الصندوق النقد البلغارية، نسيت اسمها، أظن كريستينا ما أتذكر، إنزين، بتشوفها موجودة وتقعد مع الحكام وأصحاب القرار وهذا، تقول لهم والله يا جماعة ترى ننصحكم 1 2 3 4 وهذا. بس في النهاية دولنا وجماعتنا يعرفون شو الأنسب وشو الأصلح لنا. هل الصندوق ما يفهم؟ لا، مش أنه ما يفهم، هو يقدم لك حلول. تبي تاخذها ما تبي تاخذها كيفك، انت حر. لكن هو معني بعمليه الاصلاح. وعلى فكره في كثير من الاحيان نحن نتعاون معهم، ترى نحن نقدر نرفضها، ما بيننا اي شيء رسمي، نقدر نرفضهم، نقول له لا تجي لا تصيح، ما ناخذ منهم، لا اقول عطني رايك، عجبني خذت فيه، ما عجبني ما اخذت فيه. لكن يعطي، هل هو اثر على عمليه تطبيق الضرائب؟ جايز جدا، جايز جدا. لكن في النهايه عمليه الضرائب ترى انت يستدفعها من جيبك صح، لكن هي قاعده تروح للحكومه وانت قاعد تاخذ منها فوائد. يعني أوريدي أنت ماخذ ابنها أشياء أكثر بكثير، سواء من ناحية التعليم، سواء صحة، سواء دعم العقاري، سواء هذه كلها أنت قاعد تحصلها من سنين. بعدين موضوع الفات بعد يمكن شوي يختلف من عندنا عندكم. عندنا في الإمارات يكون ملائم أكثر، لأن نحن 10% من الشعب، 10 أو 11% فقط، ف90% قاعد يدفعون مش مواطنين أصلا. أنتوا عندكم 66 تقريبا أو 70% من الشعب، فيمكن شوي بالنسبة لكم الموضوع يكون حساس أكثر. لكن هل الصندوق النقد له نية سيئة؟ ما شو، أنا مش مقتنع بالكلام هذا، ولا أجد في أي شيء من الصحة. والناس بشكل عام ما يعجبها أي شيء ممكن يمس جيبها، هو طبيعي. لا بس أنا ما يعجبني أي شيء زي اللي يقول لك إنك تجيب مستشار يقول لك كم ساعة، بس إنه يعني ما هو
هو مو عايش هنا اصلا يعني، فهو لما يقدم هذه الاصلاحات هو لن يتضرر، هو ما حد بياخذ من صح. جيبه ريال، هو ما راح يعني، هو بس يقولها ويمشي. فهذا اللي يزعجني، انه ما هذه الاصلاحات تجي من الناس ما يقدر يفهم، مو بالضروره انه يكون نيته سيئه، ما بتكلم عن نوايا، لكن اقصد انها بعيد عن حقيقه ماذا يقول. هل فعلا هو بعيد؟ انه في النهايه دارس اقتصادي ترى، هو دارسنا، وعنده ناس موجودين هني يشوفون شو اللي قاعد يستوي، يحسبون ياخذون، والحكومه تساعدهم بالارقام. يعني كثير من ارقام الدخل مثل الحكومات بالعاده ما تشارك مع صندوق النقد، مش مجبوره هي تاخذ عشان تاخذ منها نصايح، شو رايكم في هذا، شو رايكم في هذاك، لان في النهايه النصيحه ما راح تضرك اذا انت ما بدنا فهم، ما راح تضرك في شيء. صح. لكن بشكل عام هاي ديت في يعني مثل ما تقول ليش ما اعرف لو كانت تي قبل بصراحه قبل 20 30 سنه، ولكن قاعد تي الحين لان حاجتنا للتغيير الحين تزيد. ليش كلنا عندنا رؤيه؟ ليش عندنا رؤيه دبي 33، عندكم رؤيه 2030، وانتم على فكره قبل تخلص الرؤيه بتشوفون رؤيه جديده عقبها على طول. يعني بالذات على نشوفها مع الامير، مستحيل يعني يترك وينام بعد 2030 ويقول لك خلاص جزاكم الله خير ما قصرتوا. لا حبيبي، شغالين. لا هو قال اصلا الظاهر في 2028 بيعلن عن بالضبط. رؤيه 2040. رؤيه 2040 زين. فما بيسوي هذه الامور ما تحتاج اصلاح. صح. اصلاح موجود، انت تبي تاخذ على كلام، ما تبي تاخذ موضوع اخر، لكن في النهايه يصعديك من دراسات، ما يصعديك من رايه، مش واحد قاعد والله ويعني يحاول يستفزك ولا شيء من الامور هذه. لكن الشعب ما يحب الاصلاحات. يعني انا اعطيك مثال زين، يمكن انه هذا يمكن عشان شويه شعوبنا، ما بقول انه هذا، لكن الوعي الاقتصادي شويه ضعيف، نحتاج ننمي منه اكثر. زين، على شو اللي صار؟ يعني انت لو تقول اليوم والله تبون الشعب، تبون سنين التقاعد تنزل للرجال ل 15 سنه والحريم 10 سنوات، انا ابصم لك الغبي بيقول لك بيقول لك انا ما بشتغل. مش المشكله في الموضوع هذا بقول لك بعد ما خلص النقطه هذه. طيب. زين حلو اوكي زين. لكن اقول لك بس حسب ان على بس موضوع الوعي الاقتصادي، قبل 10 سنوات في سويسرا سالوا الشعب، نحن نبي نرفع المينيمم ويج اللي هو الحد الاقل اجرا، الادنى اجرا. اكثر اللي يشتغلون في سويسرا ترى سويسريين، نرفع الحد الادنى اجرا الى $25. اللي بيستفيد من الناس ترى منكم وفيكم اهلكم، يعني هل توافقون؟ 70% قال لك لا. ليه؟ قال لك والله لو انت رفعت عليهم شركات بتسكر. لان ما حد، انا اقدر افتح شركه على راتب 15 و10 دولار في الساعه، اللي هو اوريدي كان يعتبر عالي هيك الايام. 25 ما اقدر افتح شركات، راح تسكر. ناس راح تفقد وظائفها. يقول لك انا اقدر اتحمل واحد بالراتب، ما اقدر اتحمل اثنين ب 25. وقال بيرفع الاسعار علينا، لان اللي يخليها في النهايه بيضطر يرفع الاسعار. يقول لك انا ما ابي، مشكور ما قصرت، خل المنمم نازل، واللي هذا خليه يجتهد ويطلع فوق ويستلم مبالغ اكثر. يقول لك هذا يوم يكون عندك شويه وعي ما تقول المترتبات الاقتصاديه على القرار اللي انت تتخذه. عرفت كيف؟ فحين تبى تحول على نقطه التقاعد. لا بس ترى يعني، فانت تقصد انه كل الناس برجع للتقاعد؟ مش كل الناس، لكن في عندنا كميه لا باس فيها من الوعي الضعيف عندنا بالنسبه للموضوع الاقتصادي. يعني انت مثل ما أقول لك، أرجع لك عن النقطة، لو تقول للناس هل ودك الحكومة تمشي لك مع 3-4 معاشات؟ هذه كل حد بيقول لك نعم. كل بيقول لك نعم. لو تسأل واحد اقتصادي بيقول لك لا، بيقول لك مستحيل. حتى اللي بيمس جيبه أغلب الظن بيقول لك لا، بيقول لك هذا بيرهق، بيحسبها، تشوف يحسبها، بيقول لك هذا ايش كذا بيرهق الميزانية. بيقول لك في النهاية أنت عندك لازم تشوف الشعب كامل، ما تشوف نفسك بس. وهذا اللي يمكن ان اصحاب القرار ما يشوفونه مرات، لما يقول والله رفعوا الضريبه، والله يا اخي ليش رفعوا، ما ادري، هو شوف ايش انت ما تشوفه. اوكي. عرفت كيف؟ وهو بعدين مسؤول على الشعب كامل، مش على واحد ولا اثنين. انا وانت علينا من نفسنا. مو مسؤول حتى عن اليوم، هو مسؤول عن بالضبط بعد 20 سنه، بعد 30 سنه، بعد 50 على الاجيال سنة. القادمه. الاجيال القادمه لازم يشتغل عشانهم اليوم، بدون يبني لهم اقتصاد مستدام يقدر يحتويهم كلهم على السنين القادمه. ولا على كذا اصلا ما يحتاج نسوي كل هذا، والنفط بيكفينا كم سنه قدام. بالضبط، وخلص وكان الله غفور رحيم. طيب ايش مشكلتك مع التقاعد؟ شوف، صندوق التقاعد هذه قصة في عندنا نظامين للتقاعد في العالم. حلو. defined benefit plan، ما أعرف بالعربي فسامحني. defined benefit plan، defined contribution plan. defined benefit plan شو يقول لك؟ أنت يا عبد الرحمن باخذ منك 9% أعتقد استقطاعكم، ما أعرف كم. 12 أتوقع 12%. باخذ منك 12%، اشتغل معاي عدد سنين نظامية، روح تقاعد وما يخصك، ومعاش بيمشي لك لا يأخذ الله أمانته. صح.
ديفايند، هذا ديفايند بنفيت بلان، هذا مطبق هذا بالمزايا. هذا اللي هو مطبق في الخليج وفي عدد من دول العالم، بس قاعد يخف اعتماده على كثير من الدول. اللي هو يقول لك انا باخذ استقطاع شهري، عطني الفايل التيم انك انت الاستقطاع هذا، وانا اضمن لك راتب الى اجل مسمى. ممتاز. راتبك اذا تقاعدت بكمل لك. ممتاز. هذا وانا كحكومه صندوق تقاعد انا علي مخاطره الاستثمار، مخاطره كل شيء علي انا. انت بس عطني 12% وروح نام، ما عليك من الامور هذه. ممتاز. وانا فلوسك باخذها بستثمرها وبضمن لك راتب تقاعدي. ممتاز. النظام الاخر defined contribution plan. contribution شيء يقول لك عطني 12%، زين، تفضل هذه 7 خطط استثماريه، اختار واحده فيهم من اقل خطوره الى اقصى خطوره. زين، شيء يصير فيها مع نفسك، قدرت تسوي فلوس فيهم مبروك عليك. حلو. ما قدرت تسوي فلوس الله يكون في عونك. زين، وهذا اللي صار في الناس في 2008 على فكره، اللي تدمروا كانوا حاطين صناديق التقاعد مالتهم كانت حاطه كثير من فلوسها في المورجج بيست سيكيورتيز اللي هي انهارت اسعارها، وخسروا كل مدخراتهم. انه خلاص شركه استثماريه كانت تحط الرهن العقاري اللي كان الريتنج ماله تريبل اي وكان ماشي اموره، حطوا هذا وخسروا كل اللي يملكونه. العالم سابقا كله كان ديفايند بنفيت بلان اللي هو عطنا وخلاص ما يخصك. الحين العالم قاعد يتحول لثاني، يقول لك ليش اخذ مخاطره اعاده الاستثمار، مخاطره ان انت ما ترضى، يقول ليش اعور راسي انا، خلاص عليك انت. نحن عندنا في دول الخليج اللهم لك الحمد عن النظام الديفايند بنفيت. مشكلة الديفايند بنفيت أنه كان مستدام في يوم من الأيام، عددنا كان بسيط، عدد دخل هذا، عدد دخل البترول عالي، ماشي الأمور. الحين وكان في سياسات والله تسمح لك تشتغل سنين طويلة، وهذا الحين وصلنا لمرحلة الوضع شوف هو سيء عالميا، لكن نحن جزء من هالعالم. شو اللي قاعد يصير؟ المرأة السعودية أو الإماراتية في السبعينات والثمانينات كانوا ينجبون 6.5 طفل لكل مرأة، 6.5 7 تقريبا. على التسعينات قل لي 4.5. الحين ونحن ترى كلنا على نفس الموجة، زين. الحين صار الإنجاب حوالي بعد فوق الريبليسمنت ريت اللي هو عشان جيل يستبدل جيل بعده لازم لكل مرأة 2.1 الاستبدال الأبوين، 0.1 فور جروث. زين، للناس اللي بعيد الشر تموت وما تجيب عيال، الناس اللي ما تقدر تجيب عيال، الأمور هذه. زين، فعندك الريبليسمنت 2.1. نحن حاليا حوالي ما بين نحن وانتم تقريبا، وباقي الخليج تكلنا على نفس الشيء تقريبا 2.73 حوالي هالحدود، لكن قاعد ينزل الجراف ينزل شيء. زين، فعندك عدد اقل داخل على سوق العمل، عندك استثمارات. الحين مشكلة الاستثمار انت ما في افصاحات عنه، ما نعرف فعليا كيف يستأدي، لكن التوقعات اللي هي كما تصير مع لو بتاخذ جميع انحاء العالم الاستثمارات مش قاعدة تؤدي ذاك الأداء هذا. يعني أنا بنصدم لو الاستثمارات صناديق التقاعد في دول الخليج كانت فعلا تجيب نتائج عظيمة جدا. فعندك عدد قل يدخل سوق العمل سنة عن سنة، عندك استثمارات ما قاعد تجيب العوائد المطلوبة منها. كم العوائد المنطقية اللي تخلي الصندوق قادر على الاستدامة؟ يعتمد على الحجم اللي أنت عندك، يا حجم الداخل، حجم الطالع، يعتمد على السياسات كلها. لكن الحجم المنطقي المفروض يكون مش منطقي، الحجم اللي أنت بتحتاجه يمكن حوالي 9-10% إذا مش أكثر، لأن هذا بس يعطيك إياه بس كبري رف استمت، يعني مش موضوع، مش رقم ثابت. إنزين 9-10% بتحتاج. كم قاعد يسوونهم وقاعد يفصحون. إنزين، فأنت عندك عدد أقل داخل سوق العمل، عندك عوائد مش بالمستوى. وش مشكلة الإنجاب عدد القليل اللي يدخل سوق العمل؟ مش مشكلة أنت ما قاعد تجيب عيال، ما في ناس قاعد يطلعون يشتغلون ويساهمون بالهذا. لأن شو النظام الديفايند بنفيت كيف يمشي؟ اللي أنت حطيته بروحك طول عمرك ما راح يكفيك ترى، لأن عشان النظام هذا يستمر لازم غيرك يدخل ويحط وأنت تأخذ الكونتريبيوشن ماله. ترى اللي نساهم فيه أنا وأنت ترى يستفيدون من المتقاعدين حاليا، يصيروح لهم، وعلى أمل أن عيالنا باكر راح يدخلون ويساهمون ويعطونا نحن. زين، عندك عدد أقل قاعد يدخل، استثمارات مش قاعد توصل للمستوى المطلوب لو بنمشي على المستوى العالمي. وآخر شيء اللي عندك إياه هو أن نحن قاعد نعيش فترات طويلة. يعني يعني العمر المتوقع أيام السبعينات والثمانينات كان حدود 60، زيد نقص شوي حدود 60. الحين اللهم لك الحمد وصل 78-79. زين، زيد على هذا أن حتى بعد عمر طويل بعد وفاتك الراتب ما يوقف، يكمل لعيالك يكملون 18.
في كثير من الأحيان. ففعليا العبء اللي أنت تشكله على هيئة التقاعد قاعد يستمر 50 سنة تقريبا، بينما كم اشتغل بالكثير 30. هل لو أنت ما قصرت معانا وجزاك الله خير اشتغل 30، الناس تتقاعد على 15 و20. يعني النساء في بعضهم يعني يوصلون للشروط أن يتقاعدوا على 15، بعضهم على 20 ياخذون راتبهم إلى أن يموتون. فأنت تشتغل على 20 قاعد تساهم مبلغ بسيط، الراتب اللي ساهمت فيه أوريدي ما جاب عائد، وتبى تعيش والراتب قاعد يمشي لعائلتك 60 سنة قدام 50 سنة قدام. مين راح يتحمل تكلفة؟ مين راح يتحمل كلها؟ بس نقدر نقول إنه مثلا برضو إنه هيئات تقاعد أو مؤسسة تقاعد أو صناديق التقاعد أنها ترى ما هي تجارية بالضرورة، فحتى لو خسرت هذا دور الحكومة، يعني أنها لكن تتكلم أنت مبالغ ضخمة، عشرات المليارات، مش مبلغ بسيط، عشرات المليارات تتكلم أنت. وأنا أقول لك عشرات المليارات وأنا أكون شوي كونسرفتيف. لو فعلا الخسارة بالحجم اللي الناس هذا ممكن تكون عشرات المليارات. ما في مشكلة، هذا جزء من الفلوس اللي تعطيها الحكومة للناس. وحكومات لضمان الحكومات الخليجية سنويا قاعدة تسد العجز هذا، عجز المبالغ اللي طلعت للمتقاعدين هذا. لكن المشكلة أن السياسة اللي مسوية أساسا الموجودة، ترى حتى موجود ضمان اجتماعي موجود في أمريكا، يعني فيعني قصدي بوصل لك لأمريكا. أي يعني بقول لك من أمريكا عندك الحكومة تعطي فلوس، أمريكا عندك ال401 والروث IRA، بوصل لك إياهم نوصل لهم. بس أنا قصدي فكرة أن الحكومة ما هي بتستثمر، يعني ما هو استثماري بحت. هو أنا لما أخلي الصندوق يشغل الفلوس ويستثمر هو يقلل الخسارة، أنا خسران. مش المفروض يقلل الخسائر، المفروض لو أنت تمشي بالنظام defined benefit خلاص أنت ما يخصك، defined contribution أنت ما يخصك، أنت مش تدري إنه لو خسروا بتصير مشكلة. يعني منو عفوا لو خسر مين؟ إذا نفرض أن المواطن صار عمره 60 ما يقدر يشتغل ولا معه فلوس، لا يمكن أن يقبل. ليش تشوف لما تروح أمريكا ولا أوروبا ليش تشوف كاشير عمره 70 75؟ هذا النظام ترى، هذا اللي قاعد يمشي. أنا ما أقول لك أن هذا صح، أنا أقول لك الواقع اللي قاعد يصير. أنا ما قاعد أقول لك النظام اللي نحن نسويه سيء، أنا أقول لك غير مستدام. أنت عندك ناس ما يسيبون عيال، عوائد ما قاعد توصل المستوى المطلوب، وعندك ناس قاعد تعمر فترة أطول ورواتبها تمشي. التوكسيك ميكس هذا يبهدل صناديق التقاعد بشكل عام، يسبب عليها عبء ثقيل جدا، والحكومات قاعد تغطي وأتوقع بتستمر تغطي. لكن أقول لك الوضع هذا غير مستدام وراح تصير فيه إصلاحات في النظام هذا. بس المشكلة النظام شو الحين؟ أنه يكافئ الشخص اللي يتقاعد من وقت، يتقاعد بشكل هذا، لأن أنت كل ما تقاعد سنين أقل مشكلة شو؟ أنت تحول من أصل إلى عبء. يعني أنت تتحول من أنك واحد قاعد تساهم بالنظام إلى واحد تشفط من النظام. يعني لو نجيبها مستوى الكورة، مهاجم يتحول مهاجم ضدك يسجل عليك أهداف. فمش بس أنه طلع من النظام أنه ما قام يساهم، لا قام ياخذ من الطرف الآخر. فبالتالي الناس اللي قاعد تشتغل سنين أقل تتقاعد بسرعة تتحول لعبء على النظام، والناس اللي عندها الرواتب أعلى الليمت مالها عالي جدا قاعد تاخذ مال يعني استقطاعات كثيرة ويدخل حقها. فهذا النوع من خلل السياسات الحين في توجه لإصلاحها. يعني نحن عندنا في الإمارات طلع الحين تو قرار قبل أسبوعين 3 تقريبا، أي حد مش مسجل في نظام التقاعد في تاريخ 13 أكتوبر كان الكت اوف تاريخ 13 أكتوبر، شو يستوي؟ نحن حاليا استقطاعات عندنا 5%، أنا وغيري كلنا 5%. اللي يصير بعدين أنه شو راح يأخذوا منك 11%، إنزين، وجهة عملك بتساهم ب 15%، ويصير إجمالي المساهمات 26 من أصل 20 حاليا. بس هذا السيطرة التقاعد بتاخذ 26%، بينما حاليا تأخذ 20. هذا جزء من الإصلاحات، وبالعكس قرار جيد يعني، لكن في حد لازم يتحمل التكلفة، والتكلفة بيتحمل الجيل الجديد. بس عادي يعني، لأن أتوقع أن ترى هذا إحنا أقل شوي، إحنا كم أتوقع 22%، 11% أو 12% على الشركة وشيء زي كذا، و10% على الموظف. أوكي، 10% على الموظف و10% على الشركة، 12%. شوف، لكن في النهاية شو اللي قاعد يحصل حاليا؟ قاعد يحصل الناس قاعد تتقاعد من تضغط على الصندوق. طيب ليش ما يرفعون سنة التقاعد؟ هذا أوريدي بيستوي. نحن أوريدي عندنا صار كم صار؟ والله أعتقد الحين صار 60. كان قبل 55 أو 60، أول صار 65، ما أتذكر الرقم بالضبط، لكن تم رفعه قبل فترة. وهذا أحد الحلول، لازم يستوي، ترفع سنة التقاعد وترفع المينيمم، بدل ما تداوم 15 سنة تداوم 20 سنة أقل شيء، مع أن حتى هذا قليل لكن يساهم. وأنا في النهاية أقول لك على قناعة كاملة أن حكوماتنا يعني وقياداتنا ما راح تسمح أن الناس تعيش بدون رواتب ولا هذا. لكن بس أقارن لك بس بين الوضع عندنا وبين أمريكا. في أمريكا نظام استوى defined contribution plan، عندك ال401k
اللي هي شو، تروح تشتغل في تسلا يقول لك كم تبي تحط في 401k مالك؟ ماكسيموم بتحط مثلا، عفوا تقدر تحط مبلغ وقدره، يقول مثلا $2500 شهريا حسب سياسه الشركه. بعضهم يقول لك بنعادل لك كم حطيت ما عليك انت، او ان بعضهم يقول لك والله انا بعدل لك الى حد معين. لما طبعا المبالغ اللي تنحط هذه وين تروح لصندوق الاستثمار اللي انت وقعت معه. ما في ديفاين بنفيت، ديفاين بنفيت وقفوه بالذات اغلب الشركات وقفتها بالذات بعد ما صار مع GE. الGE من كثر الجنرال إلكتريك من كثر الثقل اللي صار عليها على صندوق التقاعد، قامت ناس في نكته طلعت عليها تقول لك GE صندوق تقاعد مع شويه بزنس على الطرف. من كثر ما صار مثقل بالديون هذه، والناس قاعد تعيش فتره طويله. فمن 10 أو 12 سنه وقفوا انه خلاص حولوا كل حد ديفاين كونتريبيوشن بلان. لكن عمليه التخلص من المتقاعدين هذه راح تاخذ سنين طويله بعد باقي لهم وايد. فاقول لك النظام هذا ديفاين مستدام في حاله ان نحن كل عائله قاعد تجيب 5-6 عيال، 5 عيال هذه قاعد تخلق لهم وظائف. انت كل خريج قاعد يحصل وظيفه مباشره وعوائل استثماريه ممتازه. هنيك يصير النظام مستدام، لكن ولا واحده من هذه قاعد يصير، فبالتالي الحكومات الخليجيه تضطر انها تضخ مبالغ سنويه. كم ما حد يعرف، لازم تسألهم. ضخ مبالغ عشان تغطي العجز. فهذا بالنسبه لصندوق التقاعد، واللي الناس بتزعل عليك من هالسالفه. يعني تزعل ولا ما تزعل، هو واقع، والناس لازم تعرف. انت في النهايه كل ما انت تشتغل اقل انت قاعد تصير عبء على النظام. تشتغل اقل تتقاعد طبعا في النهايه، بس كل واحد والحوافز اللي عنده. شو النظام بعد مسويه بطريقه انه يقول لك اشتغلت في المينيموم بتاخذ اللي هو اقل مده بتاخذ 50 أو 60% من راتبك فقط. كل ما تشتغل اطول كل ما انت يحق لك بنسبه اعلى من راتبك، وهذا الصح. يشجعون الناس ان يشتغلون فترات اطول. وتوقع في ناس تهكر النظام، ايش يروحون يسوون؟ طبعا كذا يجلس يخرب على الكل. فهو يتوظف من عمره صغير 18 من اول ما يسمح ب$2000 ريال باي شيء، بس انه اسمه دخلت في السيستم فيقعد في النظام التأمينات الاجتماعيه. ولانهم يعطون الراتب، اتوقع ما عندي معلومه، بس اتوقع انهم يعطون الراتب بناء على اخر 5 سنوات. بس اعتقد لازم ارد اراجع شروط، بس اعتقد فراتبك يمكن يقعد 2013 سنين، فانت نحسب انك اشتغلت 10 سنين وانت ما كنت تشتغل. بعدين تبدا تشتغل مدري شلون، اخر 5 سنين اذا كان راتبك 30,000 بيعطونك على 30,000 الأخير. بس وين بس ما يعطونه على الإجمالي متوسط راتبك. بس عشان تشتغل، عشان هذا لازم توصل لعمر معين. أعتقد توصل لعمر معين. بالإضافة هل هو عمر ولا عدد سنوات؟ أظني يكون الأعلى منهم، الأعلى أو لا عفوا عمر أو عدد سنوات، والله مش متأكد صراحة. بس أنت متخيل إني أنا بعطيك على متوسط آخر 5 سنوات حقتك، يعني أنت خسارة هنا، وفي الأخير أنا بعطيك على أعلى شيء أنت جبته. يا الله. لكن مشكلته أن أنت تقول مثلا لنفرض أنك أنت تبي تعيش على النظام هذا. أنت خلصت عمرك 18 يا وصل عمرك 45 قلت بتقاعد على راتب هذا 40. هاي الراتب هل تقول لي 30 و25 هل كم بيسدك؟ أنت بالنهاية تحط بالك أنت ناوي تكمل، يعني إذا الله طول في عمرك بتكمل ليه 80. هل 30 هاي بتسدك لين 80 مع التضخم اللي قاعد يستوي كل سنة؟ ما عليه. بس أنا إذا طلعت الآن راتبي هذا، أشتغل ما أشتغل موضوع ثاني، موضوع آخر. عشان شيء هذا دور السياسات أنها تحد من العملية هذه وتخلي الناس هذين أنه واحد يشتغل لين سنين طويلة. عشان شيء أقول لك السياسات تغيرت وبتستمر بالتغير لصالح العملية، لأن الإصلاحات في النطاق هذا ضروري. طيب الحين هذا السياسات، وحس السياسات جالسة تشتغل أنها تغير ومدري إيش وكذا، جالسة تخلق فرص كثيرة. الآن على الناس اليوم مع كل هذه التغيرات، يعني في ناس تقول إنه خصوصا بعد إكسبو كأس العالم في السعودية، أن الناس تقول إنه هذه كأنها طفرة جديدة اللي هي طفرة السبعينات. ما مدى دقة هذا الكلام يعني؟ وإنه لازم تستغلها ولازم تروح تسوي حاجة جديدة، لأنه إذا ما سويتها لنا إيش اللي يجي ببال الناس الآن؟ دائما يقولون والله اللي كان في السبعينات كان أي أحد يشتغل الحين مليونير. فاليوم هذيك طفرة، هل هذه طفرة ثانية ولا لا؟ هل هي مماثلة أو لا؟ مش بالطريقة هذه. هي بتقدم إضافة كبيرة للاقتصاد، لكن مش بالطريقة هذه. الإضافة اللي صارت في دبي، إنزين أعطيك المثال. في دبي اللي صار أنه بعد الحصول على إكسبو تم بناء الانفراستراكشر بشكل كبير من هنين لين إكسبو، من وسط دبي لين إكسبو. شوارع، جسور، محطات مترو وغيرها من الأمور هذه صارت دعما للمعرض هذا. فالميزة هي أن الأمور هذه راح تستمر معك حتى بعد ما يخلص المعرض.
زين الحين عندنا شركات ضخمه قامت تنتقل منطقه اكسبو وشغاله من هناك ومستفيده من المكان هذا. والحين منطقه اكسبو الحين مستضيفين فيه كوب 28. فالمنطقه هذه صارت منطقه يعني تقول حيه على طوال السنه. صارت عندك ناس قاعده تروح وتجي. وهذا في تقرير اللي قامت به اظن ارنست يونغ اللي هي شركه تدقيق لكن عندهم كونسلتنسي بعد. فقاموا بتقرير يقول لك العائد المتوقع على اقتصاد دبي على 20 سنه بعد اكسبو 42 مليار دولار. طبعا هل في نوع من المبالغه؟ جايز، لكن بشكل عام ان يكون حتى لو انت وصلت لنص المبلغ اللي هو بيتعدى المبالغ اللي انت صارفينها اصلا في البنيه التحتيه تكون انجزت انجاز. الحين لو روح لموضوع السعوديه عندكم انتم شو راح تسوي الامور هذه؟ انتم حاليا عندكم مثلا بالذات في الرياض، لان الامور هذه اغلبها الرياض بتكون اكبر مستفيدين، لكن السعوديه كلها بشكل عام بتستفيد. يعني عندكم تحتاجون مثلا الشيء راح يساهم في عمليه اول شيء المترو. عندك راح تكون عندك نقاط يمكن اضافيه اخرى، عمليه الفنادق، عمليه المدارس، عمليه هذا. بالذات ان على وقت المعرض ووقت كاس العالم راح تكون في كميه شركات وردين تغذيه المنطقه، بتكون في وظائف موجوده المنطقه. الرياض بتكون توسعت اكثر ما هي متوسعه الحين. فالامور هذه كلها راح تلعب دور. شو اللي راح يفيد، شو القطاعات بالضبط اللي راح تفيد وراح تستفيد، هذا ما راح يبين الحين، لان كل دوله لها نظام مختلف. يعني اكسبو الصين نجح بشكل كبير لان 70% من الزوار كانوا صينيين نفسهم. كانوا صينيين نفسهم. في دبي حصلنا 24 مليون زياره، لكن هذا كان يشمل ارقام حتى للناس اللي داخله اونلاين وتدخل يعني تحضر جلسات وتحضر وتشوف. وهذا ادخل اونلاين لانه كانت تو التعافي من كوفيد، فالعالم مش كله كان مفتوح. فتعرف ان فلهالسبب كان الوضع شويه يعني كان المفروض يكون اكثر بكثير، لكن بالرغم من هذا نجح. وحتى في السعوديه بينجح لا شك عندي في الموضوع هذا يعني. لكن عمليه بناء الانفراستراكشر اللي راح تصير عندكم ان هذا انت وحظك. يعني احنا عندنا مثلا العقارات اللي عندها محطات القطار طارت في السعر. وين ما تبني المحطات شو اللي راح يصير؟ وين ما تبني الفنادق؟ وين ما تبني الملاعب؟ وين بيكون هذا؟ ولكن بالنسبه لإكسبو، لكن بالنسبه لكاس العالم والملاعب بالذات ما بقول لك الاثر عليها ضعيف، لكن لا تصنع بزنس كامل وعلى هدف انك بتربح من الشهر. ترى الشهر بيخلص. وحين قبل فتره مطلعين تقارير في بلومبرج وغيره ان قطر قاعده شوي تعاني من بعد، مش موضوع تعاني، لكن انه يعني الحركه فيها مش قادرين يرجعون لما قبل كاس العالم. بيرجعون طبعا، بياخذ لها وقت شويه، لكن بسبب الحجم والزخم اللي صار في كاس العالم، كميه الصرف. قطر اظن صرفت حوالي 200 مليار في كاس العالم، 7 منها بس على الملاعب، 7 أو 8 يمكن على أو 9 7 على 9 بس أقل عن 10 أكيد على الملاعب. الباقي كله كان بنية تحتية. هل الناس تستخدمها كلها؟ لا. لكن مستقبلا لو خلقوا سياسات يعني مناسبة أن الناس تروح وتقعد في قطر تستثمر فيها، بلا شك أنها بتنجح. فأقول لك هذه اللي يعني بالذات عندكم أنتم بموضوع البنية التحتية هو اللي أكثر شيء بيلعب دور، خاصة مع زحمة الرياض. أتوقع يعني كلكم شايفينها، وأنا كل ما يهنين نفس الموضوع. لا تكلمني في زحمة الرياض لا أبكي. وخصوصا اللي باقي يعني ما اكتمل العدد، يعني يقول لك يبغى لهم 7 مليون زيادة. 7 مليون زيادة بي عندك. والشوارع عندكم نتوقع يعني سوية كأنها منهاتن. يعني كل شارع عندك إشارة وهذا، وكمل هنا وكمل هناك. يعني عملية متابعة بدون الببليك ترانسبورت أو وسائل النقل العام، عملية صعبة. لما يكون لك وسائل نقل عام بتحل لكم مشاكل ضخمة. نحن لو تروح الحين تشوف دبي مترو فل، أوقات الصباح أوقات المساء فل. يعني كمية الناس اللي تستخدمها بشكل يومي للذهاب والعودة من العمل مهولة. وهذا شيء طلع قرار الشيخ محمد بن راشد، تمديد خطوط المترو إلى مناطق أخرى في دبي. رغم أنه خط واحد وما يخدم كل المدينة، يعني واضح أنه يخدم نوع معين يخدم جزء معين من المدينة حاليا. صح. ومع ذلك فل يعني. مع ذلك فل. فالله يعجل بقطار الرياض. والله يعني. أتمنى. يعني أنا كل يوم أنا جاي أشوف القطار يمشي الحال، متى نركب جواه؟ هذا السؤال يبقى حائرا. الله يعينك. طيب الله يعطيك العافية. والله تشرفنا ومشكورين على الاستضافة الطيبة. شكرا لكم. شكرا لعمر الشنقيطي في إعداد الحلقة، وخلف الكاميرات وهاب موسى، وفي التسجيل الصوتي عبد العزيز المزي، والهندسة الصوتية محمد الحسن، وفي التحرير محمد نور شمت، والتلوين عبد المجيد العطاس، وفي إدارة محتوى التواصل الاجتماعي نورا السبيعي، وفي إدارة الإنتاج أصيل بافرط، ومنتج البرنامج أيمن الحمادي،
وإدارة التحرير أسيل بعبد الله. هذا فنجان أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع. ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم. على فك الارتباط بالدولار، يعني قرأت لك تغريدة كذا ذكرت هي. عرضا يعني إنه الفك ارتباط بيحدث في المستقبل، بس ليه بيصير؟ نحن بعد قاعد نصور ولا لا؟ انصور. إيه. اوكي. موضوع فك الارتباط بالذات حاليا انت قاعد اغلب 70% من دخلك قاعد يجي من النفط. زين، النفط الدخل هذا ايش قاعد تسوي فيه؟ جزء تصرفه على الدوله، جزء قاعد تحطه في السوفرن ويلث فاندز اللي هي صناديق مثل بي اي اف وغيرها تستثمر برا على البلاد، وجزء قاعد تحطه عندك في الفورن ريزيرفز. حلو، الاحتياطات الخارجية. الاحتياطات الخارجيه. زين، فبالنسبه لك تحتاج دولارات هذه عشان تصرف على الاقتصاد، لكن اغلب الاشياء اللي انت قاعد تستوردها من برا تحتاج عليها دولار. زين، لان نحن حاليا لسنا دول صناعيه، ما قاعد نصنع شيء، انت ما قاعد تصدر برا. نحن نبي ناس تي سياحه. على فكره لدبي افضل شيء بيكون هو فك الربط. لدبي ليه؟ السياحه. السياحه في دبي تعتبر غاليه بسبب الدولار. لو انت تفك الدولار عن دبي فقط، طبعا هذا غير منطقي غير واقعي يعني، لكن لو تفك الربط، دبي اكثر وحده بتستفيد. السياحه عندها بتكون ارخص بكثير، الناس بتي من كل مكان. زين، فطالما انت دوله معتمده على مصدر دخل واحد، زين، بتضطر تخلي الربط هذا، لان انت مستفيد منه. لان شوف الربط هذا يعتمد على الثقه، على اي شيء اخر اكثر من اي شيء اخر. كيف اليوم سامة تابع بشكل مستمر حجم الدولار وحجم هذا. إذا صار في أي خلل، لنفرض أنا مستثمر عندي 200 مليون ريال جايبها من مكان، وياي أبى أسوي شورت، دك في راسي أبى أسوي شورت على الريال، أروح أكلم منك أبيع على ثالث رابع واحد أكلمه على بلوك ضخم. سامة بيصحون يقول تعال حبيبي، من قاعد يستبيع هذا؟ من قاعد؟ لأن شو يتابعون الفورورد ماركتس اللي يصير مستقبلا بعد شهر، بعد 3 شهور، بعد يشوفون قاعد يختل التوازن. مين هذا؟ وين جايب مياته؟ انتوا عاطينه ولا هل هو قاعد يحاول يتلاعب بالعمله؟ هل هو فعلا؟ ليش ما تواصل مع البنك المركزي مباشره؟ ليش ما يعني يشوفون هل هي فعلا محاوله ولا في رقابه شديده على الموضوع هذا؟ نفس الشيء الموضوع السندات. هل انا عندي سندات مثلا السعوديه 2024 ابى اعمل عليها شورت، اخذ من هذا اخذ من هذاك، اتسلف منهم عشان اعمل عليها شورت، اني اراهن ضدها تنزل في السوق. على ثاني ثالث واحد اكلمه خبر بينشر، ترى السوق جدا صغير، بدات اسواق السندات اسواق العملات جدا صغيره. سامي اتصل قلت تعال، مين قال؟ مين اللي قاعد ماسك الموضوع هذا وقاعد يحاول يتلاعب عمليه هذه؟ ما جت على بالك مثلا ليش ولا حد الحين عمل شورت مثلا على اي عمله خليجيه عشان يحاول يفك الربط، مثل جورج سورس مثلا. نقول اصغر دوله عندنا في الخليج البحرين، ليش ما حد مثلا فكر يحاول يستفيد العمليه هذه؟ ما تقدر تحصل دينار، ما حد بيعطيك، لان الدول الخليجيه بالذات يعني هذا حتى جزء من عمليه انه ليش ما قاعدين نسوي عمله موحده، لان نحن مركزين بشكل كبير على عملاتنا، وين قاعد تروح، من قاعد ياخذها، شو قاعد يسوي فيها. زين، ما قاعدين نطبع بشيء. ليش في بريطانيا مع بريطانيا صار مع بريطانيا عملتها عمله عالميه، ممكن يحصل باوند في اي مكان، لكن نحن لا، ما راح تحصل تروح اي مكان، ما راح يكون عنده ريال. الريال راح يكون بنوك السعوديه. البنوك السعوديه ما بتعطيك بحي الله مني والدر، واذا عرفه واذا طلعت لك تعرف شو السبب، شو قاعد تسوي فيها. فليش ما حد قاعد يسوي مثلا مع البحرين؟ ما يقدر يحصل. بنوك البحرينيه مع بعد مبلغ معين بيقول انت شو الهدف منك، شو قاعد تسوي وشو اللي قاعد تحاول هذا. بعدين في النهايه الحكومه بتشتري، حتى اللي حاول يبيعها الحكومه بتروح تستنفذ من احتياطياتها النقديه وتروح تشتري منها مره ثانيه، تشتري منها. لكن السؤال هو كيف واحد بيقدر يسوي شورت لاي دوله اخرى؟ كيف يقدر هذا ان يقنع العامه الناس ان الدوله هذه ما تقدر تدافع عن العمله؟ لكن عندنا نحن العمله خط احمر، العمله والبترول خطين احمر ما حد يلمسهم. يعني قبل اعتقد سنه او سنتين وزير النفط عندكم امير عبد العزيز كان في مجموعه طلعت تقرير ان سعر النفط متضخم والطلب عليه اكثر بكثير، وراح تنزل وراح تعمل عليه شورت. طلع الامير عبد العزيز قال اللي يحاولون يتلاعبون بسوق النفط، شو كانت الكلمه؟ we will show them او they will see او شيء من الامور هذه، انه يعني لا تلعبون، لان يقول نحن بندافع عنه بكل ما اوتينا ولا تتحدون. سعر النفط وقت على طول ارتفع بعد التصريح.
لا، الأسواق تعتمد على الثقة، ترى اقتصادنا كلها تعتمد على الثقة أكثر من أي شيء آخر. ليش اليوم روسيا مثلا عندها كمية ضخمة من الدراهم الإماراتية؟ أنت تثق أن الإمارات بتحافظ على العملة، ما بتصير ممكن، هي ما تقدر تأخذ دولار، والإمارات ما تقدر تبيع دولار، ممنوع. فعلى تجارتها مع الهند، الهند قالت بتدفع بالروبية، روسيا رفضت، ما بالروبية، روبية أنتوا كل فترة تنخفض وتنزل وهذا، وهند قالت ما أقدر استقبل هذا، فقالت حق الإمارات نحن بناخذ منكم درهم، ناخذ منكم درهم. خذوا الدرهم وعفوا الهند خذت الدرهم وعطت إلى روسيا، والدرهم محفوظ في البنوك الإماراتية، مذكور في رويترز وغيره. فلأن الثقة عندنا عالية بالذات بالعملة والهذا، ونحن عندنا يعني الدفاع عن العملة خط أحمر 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 يعني أكثر عن أي شيء آخر، يعني جدا مهم. إيه بس وش اللي بيخلينا ننفصل عن الدولار؟ خلينا ننفصل. هل بننفصل ونصير زي الكويت مثلا؟ سلة عندك شيء تصدر غير البترول؟ لا. شو تصدر غير البترول؟ ما شيء. ليش تبي تخفض من عملتك عيال؟ بس الكويت حط سلة عملات. الكويت حط سلة عملات، لكن سلة عملات 80 أو 85 منها دولار أصلا، ما قاعد هذا، وهي بس إن سلة عملات لها أسبابها المعينة يعني عشان تلعب في ضمن نطاقها، لكن حتى النطاق السعر اللي حاطينه ترى جدا ضعيف، يعني مش أنها 10-15%، لا وين. لا، لما يكون عندك أشياء تصدرها. هل ممكن الخليج أصلا يصل هالمرحلة ولا؟ لا ممكن جدا، ليش مش ممكن؟ ممكن جدا. بس شو نرجع للموضوع اللي تكلمنا عنه بداية الحلقة. السيارات يعني؟ صدق السيارات السيارات هي صعبة، ما أقول لك مش ممكنة، هي صعبة لكن ممكنة. شوف على قولة فيزيائي قبل كده يقول شوف أي قانون قابل للكسر إلا قوانين الفيزياء. كل شيء تقدر تسوي، قوانين الفيزياء الوحيدة اللي ما تقدر تكسرها. فهل ممكن؟ كل شيء ممكن. كل شيء. اسأله هل بنصنع السياسات لهذا؟ إن شاء الله، ليش لا؟ يعني مع وجود يعني قيادات حالمة وتطمح، مع وجود صانع قرار فعلا عنده يعني عنده الرغبة وعنده النية، وحوله مستشارين ناس فاهمين وزينين، ليش لا؟ وهي سنشوف التطور هذا. شوف الإمارات، شوف السعودية، شوف حتى البحرين، شوف عمان، تشوف الشيء هذا كل مكان. فليش لا؟ بس لين ذاك الوقت أنت ما عندك حافز أنك أنت تكسر الربط مالك مع العملة، ما قاعد تصدر شيء، تكسرها شو بتستفيد؟ وأنت حاط بالك أنت قاعد تستورد تقريبا كل شيء، يعني أشياء بسيطة. يعني شوف اللابتوب اللي تستعمله، الكاميرا كلها مستوردة، شو قاعد تصنع عندك محليا؟ ما قاعد تصنع وايد. الشيء الوحيد لو عندك سياحة عالية جدا شوية فيه له مغزى. سبجي أقول لك أرجع لنقطة، أقول لك لو صارت في هبوط العملة دبي بتستفيد بشكل ضخم، لكن كمصلحة عليا لا، مصلحة عليا تزال أنه حافظ على الربط إلى أشعار آخر. فبس سبب واحد اللي بيخلينا نفكر، ربط إذا صار عندك شيء تصدره، ما له دخل بمثلا سياسة أمريكا. لو مثلا نفرض في يوم من الأيام صحينا ما في أمريكا، نفرض فرضا جدا يعني، هذا موضوع آخر، هذه مجبور. إيه بس وش الشيء المرشح أو العملة المرشحة الثانية تكون هي البديل عنه؟ ما في عملة مرشحة بديل عنها، لا يورو لا ين ولا شيء ولا شيء، ولا يوان ولا يوان. يوان أصلا حجم تداول اليوان بين العملات العالمية كم، ولا حتى أظن شيء بسيط كحجم عفوا من الاحتياطيات العالمية 2-3%، شيء بسيط. اليوان ما تبى تكون عملة عالمية أصلا، هلا عنده هي تقدر تنزل وترفع فيها على كيفها، ما تبى تكون، ما doesn't make sense. أنا دولة مصدرة، ليش أبغى العالم كله يكون يأخذ عملتي؟ اليوان نفسها قاعد يجمع دولار، تاخذ دولار تاخذ دولار من أمريكا وترد تودع عندها. شو تحتاج؟ ليش أخلي عملتي العالمية وخلي العالم كله يطالع عملتي شيء يستوي فيها وما أقدر أخفض على كيفي؟ لأن أنك تكون عملة عالمية لازم يكون في stability. stability سياسي، stability اقتصادي. يعني stability اقتصادي ما عليه موجود، لكن أنت بحكم أن الصين دولة تصدر تقريبا كل شيء، تبي تخفض عملتك على كثر ما يدك في رأسها. فما له معنى أن أنا يساعد على التصدير. نعم وبيساعد على التصدير. بالضبط، يساعد على التصدير. بعد حط بالك حتى لو فكينا الربط، إنزين نحن في حياتنا مدة دولنا ما تحكمنا بالمونيتري بوليسي خاص فينا، السياسة المالية. ما أقول لك إن ما نقدر، لا طبعا نقدر، طبعا نقدر، وكفاءات موجودة، لكن ما صارت. دائما أي شيء أمريكا ترفع هذا رفعنا، نزلنا خلاص معاهم. طبعا الشيء اللي نطالعه ايش كذا بنطبع فلوس، ونطبع نحن، كل حد يطبع، لكن ما تطبع يعني على يعني شو الآلية اللي يتم الطباعة عليها ما حد بيقول لك. هل مقابل كل دولار تطبع؟ ما تعرف. هل مقابل كل دولار نص تطبع؟ لأن شوف حجم الريالات أو الدراهم اللي كانت في السوق قبل 50 سنة موجودة اليوم مش نفس الشيء، تغيرت. ففي طباعة قاعدة تستوي، كم كيف هذا ما بتعرف.
لازم تسال هناك ويخبرونك اذا بيخبرونك ما تسمح هذا. ما في خبر. بس على كل حال يعني دولنا اثبتت زين من خلال سياسات اقتصاديه سليمه على مدى سنين طويله ان الربط بالدولار شيء لا يمس، واذا بنفكه متى ما كان مناسب اقتصاديا لنا. طبعا طالما ان امريكا اقتصاديا سليمه، بس على فكره ما تحتاج امريكا توافق عليك عشان تربط عملتك فيها باي ذا واي. ما تحتاج هي توافق ولا يحتاج هذا، بس شو يفضل يكون عندك معها تنسيق، ويفضل ان يكون عندك انت يعني ما تقول دخول مستمر للدولار لبلدك عشان تقدر تحافظ عليه. ولا كيف بتحافظ؟ يعني الحين واحده من تحديات الارجنتين الحين يقول لك انا بسوي دولاريزيشن للايكونومي كامل. ما ادري شو يسوي. كيف بتدخل الدولار هذا كله؟ هذا التحدي ترى. هل بيقدر؟ يمكن. هو على فكره اقتصادي ترى الرجال، هو هذا خافير ملي اقتصادي، افكاره يعني unconventional غير مألوفه. بيجرب بتكون صراحه يعني تجربه مثيره للاهتمام جدا جدا لان في النهايه هذا يبي يعفس هذا. وبالنسبه للارجنتينيين يعني كنت اسال الاقتصادي من امريكا الجنوبيه، اقول له كيف؟ اقول ليش الارجنتين وخذوا هذا؟ ليش رشحوه؟ قال اسالهم بالنسبه لهم كلهم العمليه بسيطه، ان نحن نعاني من سنين، عملتنا في الارض، دولتنا مديونه، صندوق النقد كل يوم ثاني يفرض شروطه علينا، نبي نغير، تعبنا. هذا يوفر حل بديل، جيد سيء ما نعرف، بس خلينا نجرب، لان نحن ما نتوقع ان وضعنا بيكون أسوأ من اللي نحن عليه حاليا. مثل لبنان. فيعني اكسبيرمنت مثير للاهتمام. شو اللي راح يصير بيبين مع الوقت، بيبين.